أطفال الشوارع. احنا دورنا هنا بكلمة أطفال الشوارع. لو أنا رجعت تاني وغيرت المصطلح بتاعي اللي هو موجود عندي لكلمة أطفال بلا مأوى، كتبتها كده أهو، ورحت دايس إن أنا عايز أدور في جامعة حلوان ودوست بدء البحث من تحت، هيروح جايب لي 44 نتيجة. إذا آه، عندي كم كبير من الرسائل موجود. دورنا مرة بأطفال الشوارع وطلع حوالي 39 نتيجة، ومرة بكلمة أطفال بلا مأوى وطلع لي 44 نتيجة. كده أقدر أحصر جميع الدراسات أو الرسائل أو الحاجات اللي مرتبطة بالموضوع اللي أنا أدور عليه، عشان ما يحصلش تكرار في تناول الموضوع بعد كده في إطار الماجستير والدكتوراه، أو في إن أنا ما يكونش عندي معرفة بأهم الدراسات والبحوث اللي تمت في المجال ده. خلاص تمام، واضحة كده النقطة دي، واضحة للجميع ازاي استخدم اتحاد المكتبات المصرية. طبعا هنا ايقونات اللي جنبيها فوق رسائل قيد الدراسة اللي هي الأطر، أبحاث علمية. الدوريات الجامعية دي مش مفعلة بشكل كبير، يعني مش محدثة على طول. هو الرسائل العلمية أهم واحدة فيهم، دي اللي بركز عليها. الأبحاث العلمية بتبقى عليها بعض الأبحاث مش كلها، يعني ممكن الموضوع اللي بدور فيه يظهر لي أو ما يظهرش فيه نتائج، لأن بنك المعرفة أشمل من نظام اتحاد المكتبات المصرية. لكن أنا استفدت هنا من الرسائل العلمية اللي موجودة في الجامعات المصرية، دي أهم نقطة فيهم. طبعا تحت هتلاقيه عامل لكم بعض الإرشادات إزاي أبحث، أحط علامات معينة في كلمات البحث، ممكن أنتوا تستفيدوا منها بشكل كبير. التنويهات دي لما تيجي تحطوا الكلمة في مربع البحث فوق أو في نص البحث، ممكن لو أنت مش فاكر الكلمة التانية تحط علامة النجمة. لو أنت بتدور على كلمتين مع بعض زي مثلا خدمة اجتماعية وأطفال الشوارع، ممكن تحط العلامة اللي هي علامة معا يعني. أو بتدور على كلمتين قريبين من بعض، يعني ممكن أقول مثلا الخدمة الاجتماعية وخدمة الفرد، واروح دايس مصطلح الثالث اطفال بلا مأوى. عايز اشوف خدمه اجتماعيه وعايز اشوف حاجه تكون خدمه اجتماعيه وفيها خدمه فرد، وفي نفس الوقت بتتكلم عن موضوع اطفال بلا مأوى. ممكن احط العلامه اللي تحت دي اللي هي معناها كلمتين قريبين من بعض، او مصطلحين او تخصصين شبيهين او قريبين من بعض، زي تخصص فرعي، او موضوع وتحته موضوع فرعي. خلاص تمام كده. ده بالنسبة لاتحاد المكتبات المصرية لما بدور بشكل عام عن الرسائل الماجستير والدكتوراه. لحد دلوقتي لسه ما دخلناش طبعا في بنك المعرفة. هنرجع تاني لمربع البحث ونبدأ نكتب بنك المعرفة المصري، المربع، اكتبه بالعربي كده وادوس سيرش، واضغط على اول ايقونة او اول رابط عندي اللي هو EKB، واروح دايس عليه. ده اللي هو عنوان الموقع. هيبدأ يدخلني على الصفحة الرئيسية بتاعة الموقع زي ما هو واضح قدامكم بالشكل ده. لو انت اول مرة يعني ما استخدمتش الموقع قبل كده، بتدوس على كلمة سجل عشان تسجل بياناتك اول مرة. طبعا لو انت معكش الايميل الجامعي هتضطر تسجل من جوه شبكة النت اللي موجودة في الكلية بتاعتك او في المكان اللي انت فيه. ده لو انت هتسجل بالايميل العادي زي الجيميل او الياهو. لو انت معاك الايميل الجامعي بتاعك الرسمي، في في امكانك تسجل من جوه البيت. يبقى الايميل الجامعي ممكن يغنيك ان انت كل شويه تجدد من الكليه، يقول لك كل 90 يوم او كل مش عارف كام يوم لازم تروح تعمل تخش مره من جوه الكليه عشان يتفعل. الحاله دي هتضطر ان انت كل فتره تروح من جوه الكليه او من جوه المكان اللي انت مسجل منه عشان تفعله. لكن الايميل الجامعي لو انت مسجل بيه من الاول ما بيطلبش منك التجديد كل فتره، لان ده الايميل الرسمي. فلو انتوا معاكم ايميلات جامعيه خدتوها اثناء الدراسه او موجوده حاليا معاكم، ممكن تسجلوا بيها. طبعا تسجيل اول مره بدوس على كلمه سجل، بيطلع لي كذا شاشة قدامي: التعليم الأساسي، البحث العلمي والتعليم الجامعي، الأطفال، القراء. إحنا الشاشة بتاعتنا اللي هي البحث العلمي، دي أنا بدوس عليها. بعد كده الخطوة التالية: طالب جامعي ولا باحث جامعي.
هقول له ان انا باحث جامعي، واقول له الخطوه التاليه، ويروح عامل لك شرح هنا، بيقول لك هذا القسم بوابه يهدف الى خدمه الطلاب الباحثين في الجامعات والمراكز، اضغط هنا للتسجيل، واروح دايس ايه على كلمه التسجيل. هيطلب مني مجموعه من البيانات: اسمي الاول، اسمي الاخير، البريد الالكتروني، رقم الموبايل، الرقم القومي، وتاريخ الميلاد. خدوا بالكم اللي بيسجل مرة واحدة ما ينفعش يسجل تاني، يعني لما تدخل الرقم القومي بتاعك وتسجل بيه، ما ينفعش ترجع تسجل بنفس الرقم القومي، هيقول لك ده موجود عندنا. فانت قبل ما تسجل لازم تحط بيانات تقدر تفتكرها وترجع لها، خاصة البريد الإلكتروني، عشان هو هيبعت لك عليه الباسورد بتاعتك، تقدر ان انت تخش وتجيبها وتفعل الحساب بتاعك. فقبل ما تسجل لازم تكون متأكد من جميع البيانات اللي انت بتسجل منها. لازمكم بس اللي فاتح المايك. ممكن بس نعيد الحتة دي؟ أنهي جزئية اللي هي بشرح فيها دلوقتي؟ فهمت. معلش. لما باجي أسجل أول مرة بدوس على كلمة سجل، وبدخل منها بختار اللي هو بوابة. هنرجع تاني هعيدها هي تاني اهي. بدوس على كلمة سجل لو أنا أول مرة، وبعد كده بختار حاجة اسمها البحث العلمي والتعليمي الجامعي، اللي هي الأيقونة بتاعتها هي واضحة قدامنا، عاملة زي علامة الميكروسكوب. في بوابة القراء الأطفال التعليم الأساسي، دي بوابات بيستخدمها عامة الناس، يعني القراء دي للجميع، الأطفال مخصصة للحاجات الكتب أو المراجع أو الحاجات الخاصة بالطفولة أو فيديوهات أو حاجات تعليمية. التعليم الأساسي اللي هي تبع وزارة التعليم التربية والتعليم، دي اللي بيبقى عليها المناهج والمقررات الدراسية. أنا اللي يهمني بوابة البحث العلمي اللي قدامنا دي، هي دي أهم واحدة فيهم، دي اللي بضغط عليها لما بدوس تسجيل أول مرة. بروح دايس على بوابة البحث العلمي وادوس على تجهيز الخطوة التالية. بيقول لي انت طالب جامعي ولا باحث جامعي؟ هقول له ان انا مثلا باحث جامعي، وادوس الخطوة التالية. بعد كده اشرح لي القسم ده عبارة عن ايه. انا مجرد ان انا بدوس على كلمة اضغط هنا للتسجيل اللي هي موجودة اهي قدامنا، اروح دايس كده على الكلمة دي. آه بيطلب مني مجموعة من البيانات: اسمي الأول، اسمي الأخير، البريد الإلكتروني اللي أنا هبعت بيه، يا ريت طبعا يفضل الإيميل الجامعي، ورقم الموبايل، ثم الرقم القومي بتاع البطاقة، ثم تاريخ الميلاد. وبعد كده أدوس الخطوة التالية. هيطلب مني بيانات تانية هبتدي أملاها، وبعد ما أخلص خالص هيبعت لي على الإيميل بتاعي اللي أنا مسجل بيه كلمة السر اللي أنا هاخدها وأخش بيها. خلاص. انا طبعا عشان انا مسجل فانا هدخل على طول، انا بس وريت الجميع ازاي يسجل لاول مره. مجرد ما تخلص البيانات دي وتكملها هيبتدي يبعت لك الباسورد على الايميل اللي انت مسجل بيه. هتاخد الباسورد دي وتدخل بيها عشان تبدا تفعل الحساب بتاعك. طيب بعد ما تجي لي الباسورد على الايميل، المفروض بدخل ازاي؟ بروح على طول على تسجيل الدخول، واروح كاتب الايميل اللي انا مسجلت بيه والباسورد اللي مديهاني على الايميل اللي انا مسجل بيه من الاول. خلاص، يعني ده الايميل بتاعي اهو، وده الباسورد ده لما جاني على الايميل خدته ودخلته بيه عشان ابدا التفعيل. فدوت لو انا هخش تسجيل دخول، انا معايا الايميل ومعايا الباسورد اللي جولي على الايميل بستخدمهم مباشره عشان اسجل. لكن انا لو اول مره بختار كلمه سجل. لو انا هسجل اول مره وماليش بيانات على البنك بدوس على كلمه سجل. تسجيل الدخول ده لو انا معايا الايميل بتاعي مسجل بيه قبل كده وجاهز، فببتدي ادخله واحط الباسورد. بعد ما بدخله واحط الباسورد ببدا ادوس على كلمه الدخول.
بتظهر لي الشاشة اللي قدامي دي، اللي هي شاشة الباحثين، أو اللي هي البحث العلمي، أو محرك البحث الأكاديمي. دي الشاشة الرئيسية طبعا. بيظهر اسمي من فوق إن أنا داخل، لازم تظهر كده. لو ما ظهرتش كده معناه إن أنت مش ما سجلتش دخول. يعني العلامة دي هي المهمة، إن أنا أتأكد إن أنا داخل على البنك من فوق، من اسمي موجود، بيقول لي أهلا إبراهيم، ويبدأ يظهر كده الاسم جنب علامة الميكروسكوب. ده الشاشة الرئيسية بتاعت بوابة الباحثين. أنا دلوقتي عندي مجموعة من الأيقونات فوق. أنا دلوقتي أهم حاجة فيهم بركز عليها اللي هي مصادرنا، اللي هي هدور فيها. في حاجة اسمها ورش العمل هنا موجودة. دي لو أنا مش عارف إزاي أستخدم بنك المعرفة، أو أستخدم قواعد البيانات الموجودة فيه واستفيد منها، بدوس عليها، بدوس على ورش العمل. النت عقبال ما بيفتح بياخد وقت. بتطلع لي الشاشة كده بعد ما دوست على الأيقونة بتاعت ورش عمل، بيطلع لي السنة والشهر. دي مجموعة ورش بتشرح كل قاعدة بيانات في بنك المعرفة، ورش طبعا مجانية بالكامل، بحيث لو حد فاته حاجة أو حد عايز يعرف قاعدة بيانات متخصصة شرحها، بيبقى ظابط الأجندة بتاعته إنه بيدي ورش عمل في الأوقات دي. إحنا دلوقتي في سنة 2021 في شهر يناير، عندنا النهاردة 6 يناير. هبص كده، هرجع ليوم 6 يناير، هيشرح فيه قاعدة بيانات سيج، وهيشرح فيه الإبسكو، وبكرة هيشرح قاعدة البيانات بتاعة إسراء. فلما دي ادوس عليها، دي ما اجي ادوس على اي واحده من دي، يبتدي يطلع لي رابط الورشه والتسجيل على الورشه. وغالبا ده بيتم على الزوم. بتبداوا تحضروا عادي وتسمعوا شرح للورشه سواء بالعربي او بالانجليزي. يبقى هنا اي واحده من دي ممكن لو عايز اخش احجز فيها. دي دورات متاحه مجانيه لاي حد عايز يفهم قاعده بيانات معينه، او عايز بنك المعرفه بشكل عام. بتبقى متبرمجه حسب الوقت من السنه، فبامكانك تخش في اي لحظه وتحجز آه، ان انت عايز تاخد الورشه دي وتبدا تسمعها. لما في ورشه بقى بتبقى فيها عدد كبير، زي كده مثلا الورشه اللي فوق دي يقول لك محجوزه بالكامل. دي بتتكلم عن دار العبيكان بتاعت السعوديه، فدي طبعا في ناس كتير حاجزه فيها، كانت حاجزه فيها يوم اتنين. فبيجي يحط لك علامه كده عشان ايه؟ يقول لك ان انت العدد كبير قوي، فممكن تحجز في وقت تاني، او ان انت تنقل على ورشه تانية. شفنا اهي مجموعه ورش متبرمجه على مدار السنه دي. لو انا عايز اخش استفيد او افهم قاعدة بيانات معينة، بتبقى البحث فيها ازاي او طريقة النشر فيها ازاي. وطبعا بيجيب لك حد متخصص مسؤول عن قاعدة البيانات نفسها او دار النشر نفسها، ويبدأ يشرح لك بالتفصيل انت تستخدمها ازاي، ويطرح في الاخر تساؤلات لو انت مش فاهم ويجاوبك عليها. أنا حضرت طبعا واحدة منهم قبل كده، وكانت عن طريق الزوم، وبيشرح لك بالانجليزي، وبعد كده تطرح الاسئله بتاعتك اللي انت عايز تستخدمها او انت مش فاهمها. قواعد البيانات اللي بالعربي دي بيبقى الشرح فيها بالعربي، قواعد البيانات اللي بالانجليزي بيبقى الشرح فيها بالانجليزي. يعني بيبقى دار النشر بيجيب حد متخصص عن المسؤول عن الموقع، يبتدي يعني يشرح لكم بالتفصيل. دي بقى اللي هي اسمها ورش العمل، اللي موجوده فوق في بدايه الموقع. دي لو عايز استفيد من ورش العمل اللي عاملها بنك المعرفة. طيب، في حاجة بعد كده اسمها مصادرنا، ودي مهمة عندنا. بدوس عليها، بتطلع لي 4 اختيارات: مصادر إنجليزي، مصادر عربي، والدوريات المصرية اللي هي المجلات اللي بتاعتنا اللي على مستوى مصر، وكل مصادرنا. أنا عايز كل المصادر، فبروح دايس كل مصادرنا. بيفتح بالشكل اللي انتوا شايفينه ده جميع المصادر اللي موجودة على بنك المعرفة، عربي وإنجليزي. زي ما انتوا كده شايفينها، دي جميع قواعد البيانات المشتركة في بنك المعرفة. طبعا هم بكل فترة تلاقيهم بيحدثوا ويدخلوا حاجات جديدة. يعني البنك المعرفي مش ثابت بس على قواعد معينة، ده كل يوم في تجديد، وممكن يضموا آه، دار ناشر، ممكن يضموا مواقع إلكترونية جديدة. طبعا المحتوى بتاع الحاجة دي بيتم شراؤه بالكامل وإتاحته بشكل مجاني للباحثين. فاحنا عندنا كنز المفروض نستفيد منه.
مجموعة بيانات مجانية بشكل كامل، مش هتلاقيها في أي حد. المكتبة نفسها ما تلاقيش في أي بلد من البلاد إن يتيح لك الكم ده بشكل مجاني ويوفر لك إن أنت تخش تطلع عليه. فدي ميزة بنك المعرفة، إن هو عنده قواعد بيانات متنوعة، قواعد بيانات شاملة سواء عربي وإنجليزي، وبتتحدث باستمرار. هل الصوت واضح كده؟ الصوت واضح للجميع ولا الصوت ضعيف؟ لا، الصوت واضح. واضح يا دكتور. لو الصوت ضعيف عند حد ممكن يكون بسبب النت، يعني الباقة عنده ضعيفة أو لا ممكن. تمام حضرتك واضح يا دكتور. تمام كويس، اتفضل اتفضل. تمام. دي قاعدة بيانات طبعا اللي انتوا شايفينها، المشترك فيها بنك المعرفة بشكل كامل، ودي طبعا مجانية. في بعضها جزء منه مجاني وبعضه بتكلفة، لكن أغلبيتها متاحة بشكل كامل. ودي طبعا اسمها الدوريات المصرية، اللي هي المجلات بتاعتنا المحلية اللي بتبقى موجودة في الجامعات، بتبقى متسجلة هنا. أي دورية مصرية دلوقتي لازم تخش على بنك المعرفة عشان يبقى معترف بيها بعد كده في قواعد الترقية، فبتبقى موجود هنا رابط ليها على الموقع. طيب أنا دلوقتي عايز أشوف إيه اللي ينفعني في الخدمة الاجتماعية. إيه المصادر اللي تنفعني في الخدمة الاجتماعية؟ عندي مصادر كتير. الأولاني ده بتاعت وزارة التربية والتعليم، مالناش دعوة بيه، ده بيبقى عليه المقررات والمناهج. كتب الفراشة دي بتاعت الأطفال اللي في ابتدائي، بتبقى حاجات خاصة بمراحل الطفولة ورياض الأطفال. الكشاف العربي ده تم إضافته في وقت يعني من قريب. ده عبارة عن موقع بيبتدي يجمع جميع المجلات العربية والمحتوى بتاعها على الموقع دوت، بحيث إن كل واحد يخش ويبدأ يشوف الدراسات اللي موجودة وياخد منها اقتباس، فيظهر على الموقع كده مؤشرات او احصائيات يقول لك البحث ده تم الاقتباس منه كم مره، البحث دوت في ناس استعانت بيه وخدت منه، فيبتدي يحسب نسب الاقتباس. ولما الاقي بحث فيه نسبه اقتباس عاليه معناه انه مفيد جدا، وبكده اقدر اعرف ان البحث ده يعني ليه تاثير او معامل تاثير قوي ولا لا. دي تم اضافتها طبعا كشاف العربي للاستشهادات المرجعيه. ده احنا كمجله عندنا في الكليه، مجله الكليه تم اضافتها عليه، وفي مجلات طبعا بتسعى في الفتره اللي جايه ان هي تنضم ليه. فاحنا الحمد لله يعني دكتور هشام عبد المجيد استاذ بقسم خدمه فرد بيسعى بشكل كبير ان هو يدخلنا في قواعد البيانات الحديثه، وكان من ضمنها الكشاف العربي للاستشهادات المرجعيه. لو انا عايز ابحث فيه ببتدي ادوس عليه، يطلع لي كده شرح ليه وقائمة المنتجات، بدوس على كلمة الكشاف للعربي للاستشهادات المرجعية، يروح فاتح لي موقع تاني. يطلع بقى الموقع ده بالشكل ده، في المربع اللي قدامنا ده بكتب اللي أنا عايزه وابتدي أدور عليه. هنا البحث هيبقى بالعربي محدود شوية، لأنه بيعتمد على عدد المجلات اللي دخلت في الفهرسة. فلو في مجلات مش داخلة وأنا بدور على حاجة معينة في المجلات دي مش هتظهر لي، لكن أنا ممكن أستخدمه ولما لقيتش فيه نتيجة معناها أفهم إن المجلة أو البحث اللي أنا عايزه لسه ما دخلش، لأن دي ما زالت تحت التطوير. يعني لسه في مجلات عربي كتير بتقدم عشان تتقبل في الموسوعة دي، عشان تاخد معامل تأثير قوي بعد كده في الفترة اللي جاية. فالبحث هنا هيبقى محدود شوية. لو أنا جيت أدور على حاجة معينة ممكن ألاقي فيها نتائج قليلة جدا. مثلا حاجة أدور على كوفيد 19 مثلا وأدوس سيرش، هلاقي فيه أبحاث كتيرة ظهرت لي. ده بيعتمد على المجلات اللي ودت العدد بتاعها كامل أو المحتوى بتاعها بتاع مجلتها كامل ونشرته على الموقع ده. لو مفيش مجلة ودت المحتوى بشكل كامل مش هيظهر على الموقع. فطبعا ممكن تدور على حاجة معينة وما تلاقيهاش، لكن أنا بدور بشكل عام بدور بشكل عام. طيب دورت مثلا كتبت كوفيد 19 فراح مطلع لي جميع الابحاث المشتركه، طبعا مديني بيانات عليها، يقول لك هنا مجله مثلا دراسات في المناهج وطرق التدريس، العدد معرفش كذا، الصفحه كذا، سنه النشر 20، عنوان البحث بالانجليزي، الباحثين اسمائهم، والبيج اللي هي الصفحات، ومنشوره سنه كذا، فول تكست فروم بابلشر، يعني عايز نص كامل من دار النشر نفسها. بدوس عليه يبتدي يوديني للفول تكست. لما اجي ادوس مثلا على البحث ده كده اهو، يروح فاتح لي شاشه تانية
ورايح جايب لي البحث بشكل كامل زي ما هو قدامي كده اهو، والمجلة وبياناتها. ابتدي افتح كده البحث بشكل كامل واخد اللي انا عايزه او استفيد منه بشكل افضل. ده بحث نص عن كوفيد 19 عامله كلية التربية او مجلة دراسات في المناهج وطرق التدريس بالعربي والانجليزي، يعني في ملخص كذا وكذا. فطبعا انا ممكن استفيد منه واخد منه الحاجات اللي انا عايزها عشان احطها في الاطر بتاعتي. ده مثال على البحث في قاعدة بيانات الكشاف العربي للاستشهادات المرجعية. ما زال تحت التطوير، كل يوم في مجلات بتخش عليه جديد. فإذا في الفترة اللي جاية هتلاقي كم من المجلات العربي، وده هيبقى أحسن وأفضل للباحثين. وبعد كده يبقى يعمل معامل اقتباس كويس للأبحاث. فأنا بفضل طبعا لما يكون في حاجة خدمة اجتماعية تخشوا تبحثوا عنها وتستخدموها وتحملوها كتير عشان يدي معامل تأثير قوي للمجلات بتاعتنا ويبقى ليها قيمة بعد كده. ده بالنسبة لموقع الكشاف العربي للاستشهادات المرجعية بشكل بسيط. وده مهم جدا أو من المصادر المهمة جدا لما أجي أنا بستخدمه في الخدمة الاجتماعية أو باجي أدور على الأبحاث اللي محتاجها في مجال التخصص بتاعي. ده بالنسبة لأول مصدر عربي. عندي مصدر نزلت تحت شوية، عندي موسوعة الفراشة. احنا قلنا الكتب الفراشة وموسوعة الفراشة دي حاجات خاصة بابتدائي أكتر، فأنا مش هستفيد منها. ومجرد موسوعة يعني بيديني معنى أو مرادفات لبعض الكلمات، فدي مش تخصصية قوي. طب عايزين نشوف مصدر تاني غير الكشاف العربي. دار المنظومة. دار المنظومة طبعا وهي شركة نشر خاصة سعودية، بتاخد المحتوى وتبتدي تعمل له إتاحة على الموقع بتاعها ومن خلال اشتراك. بس هي طبعا بنك المعرفة بتبقى بشكل مجاني كامل. دار المنظومة لو أنا عايز أدخل عليها ببتدي أدوس عليها وابتدي عندي قائمة منتجات أو قواعد بيانات جوه الدار. أنا بدوس على أي واحدة منها، مش لازم حاجة معينة. ممكن أدوس على الأولانية اللي هي قاعدة المعلومات التربوية. دي بتوديني على الموقع بكل محتواه أيا كان بقى اللي أنا اخترتها. المعلومات الاقتصاد والإدارة اللغة والأدب كلهم بيودوا على مصدر واحد. بعد ما دوست على أي قاعدة بيانات منهم بيبتدي يفتح لي الشاشة الرئيسية بتاعة دار المنظومة. دار المنظومة طبعا فيها مجلات وفيها رسائل ماجستير وفيها مقالات. لسه موضوع الكتب مش متاح فيها بشكل كامل، لكن مش بعيد في الفترة اللي جاية إن هم يدخلوا عليها كتب كاملة. دي اللي من تحت دي الأقسام اللي موجودة في دار المنظومة. عندي العلوم التربوية والاجتماعية، عندي العلوم الاقتصادية والإدارية، عندي العلوم الإنسانية والقانونية، عندي العلوم الإنسانية، علوم الأدب، قاعدة المنظومة للرسائل الجامعية. هتيجوا تبصوا كده هتلاقوا علم الاجتماع والخدمة الاجتماعية موجود في العلوم التربوية والاجتماعية. فأنا ممكن أبحث بإن أنا أدوس على الكلمة نفسها أو أروح لمربع البحث الأولاني. ويفضل طبعا أن أنا أدور في المربع العام عشان يجيب لي جميع المصادر. فأنا عندي المربع اهو بتاع البحث وعايز ادور عن حاجه معينه، بسيبه طبعا ثابت على كلمه جميع الحقول. لو انا عايز حاجه يعني ادور في سنه معينه او عايز ادور بشكل متخصص شويه فبدوس على كلمه بحث متقدم اللي هي دي. مش عايز حاجه متخصصه وعايز اجيب جميع المصادر ببتدي ادور في المربع ده. انا مثلا على سبيل المثال عايز عن موضوع مثلا الهجره غير الشرعيه على سبيل المثال. اروح كاتب الهجرة غير الشرعية واروح دايس سيرش. طبعا بيظهر لي كده بيطلع لي الحاجات اللي هي موجودة على قاعدة البيانات، أمثلة لبعض المصطلحات المستخدمة. فأنا بدوس بشكل عام سيرش من العلامة بتاعت العدسة دي اللي هي المربع الأزرق، بدوس عليها هيبدأ يبحث ويجيب لي جميع النتائج اللي بتتكلم عن الهجرة غير الشرعية. طلع عندي 516 نتيجة عن الهجرة غير الشرعية، دور لي عليهم بشكل شامل. طبعا بيجيب لي بقى مقالات، رسائل ماجستير، أبحاث. على الجنب هنا اللي هو تضييق نطاق البحث. لو أنا عايز النص كامل، عايز الحاجات اللي فيها نص كامل بدوس عليها، عايز الحاجات المحكمة بدوس عليها، مش عايز ما بعلمش عليهم. نوع المحتوى بيقول لك بحوث ومقالات. عندي حوالي
438، عندي بحوث المؤتمرات 55، عندي رسائل جامعية 14، عندي عروض كتب 5. دي نتائج البحث متقسمة حسب نوع المحتوى. فأنا ممكن لو عايز رسائل جامعية أروح دايس على الرسائل الجامعية اللي بتتكلم عن الهجرة غير الشرعية، عايز بحوث المؤتمرات أروح دايس عليها، عايز بحوث ومقالات أدوس عليها، عايز ملخصات للكتب أدوس عليها. طبعا عروض الكتب أنا ممكن أستفيد منها في الأبحاث، في التمهيدي ماجستير. في الابحاث اللي انتوا بتعملوها انا ممكن اقرا العرض بتاع الكتاب واستخدمه في عرض موضوع معين خاص بالماده. يعني انا ممكن ما اقراش الكتاب كله، ممكن اقرا عرض الكتاب واطلع منه بافكار جديده واربطها. مش لازم ان انا اكون قاري الكتاب نفسه. ما انا ممكن اقول هناك العديد من الادبيات تحدثت عن موضوع الهجره غير الشرعيه، ومن امثلتها كتاب كذا وتناول كذا وكتاب كذا. فعروض الكتب بتفيد بشكل كبير لو انا عايز اعرض الادبيات اللي تناولت الموضوع ده وابتدي احللها بشكل نقدي. فدي مهمه جدا مهما كان ان هي ملخصات، ولكن ممكن الناس اصحاب التفكير التحليلي او الناس اللي هي بتفكر بعمق شويه تقدر تطلع منها حاجات كويسه في البحوث بتاعت التمهيدي ماجستير او الدكتوراه اللي انتوا بتدرسوها. دي طبعا النتائج قدامكم اهي، شاشه النتائج اللي طلعت بتاعت الابحاث. نيجي نمسك مثلا اول واحد، عنوانه، اسم الباحث، تاريخ النشر، الدرجة، رسالة ماجستير. دي رسالة ماجستير متاح فيها صفحة العنوان، قائمة المحتويات، الفصل الأول، ال 24 صفحة الفصل، يعني متاح فيها ملخصها بشكل شامل. ممكن إن أنا أدوس على أي واحدة وأعرف الرسالة دي متضمنة إيه، والمصادر والمراجع طبعا بتاعت الرسالة. لو أنا عايز أجل قرايتها وخليها أرجع لها بعدين، بدوس على حاجة اسمها إضافة سلة النتائج. لما بدوس عليها معناها ان انا بحجزها لحد ما ارجع لها تاني. فاول ما ادوس على الكلمه دي كده هتلاقي ظهرت فوق كان بكلمه تسجيل الخروج 1، معناها ان انا حطيتها في السله بتاعتي لحد ما ارجع اقراها تاني، عشان لو نسيت وخرجت من قاعده البيانات ودخلت في واحده تانيه اقدر ان انا ارجع ادوس هنا اهو. لو دوست كده هنا اهو على سله النتائج هلاقي اسم البحث اللي انا حجزته لحد ما اقراه في فتره جايه، او ارجع له في اي فتره تاني لما اكون فاضي. يبقى هنا لو دوست على كلمة إضافة لسلة النتائج بيبتدي ياخد لي البيانات بتاعتها ويحجزها هنا عشان لو حبيت أرجع لها في أي وقت تاني. هننزل طبعا نشوف كده مصدر تاني. ده عبارة عن بحث منشور عن ماهية الهجرة غير الشرعية، عبد الحليم ابن مشري، مجلة الفكر، العدد 7، الجامعة اللي هي نشر المجلة، تاريخ النشر، المحتوى، بحوث ومقالات، الصفحات، المستخلص، PDF صورة يعني فول تكست كامل. فلو أنا عايز أحمل المصدر كامل بتاع اللي بيتكلم عن ماهية الغير الشرعية، فأنا ممكن أدوس على كلمة PDF كده أهو، يروح فاتح لي المصدر كامل فول تكست. طبعا التحميل بيعتمد على سرعة النت عندك، يعني لو النت بطيء ممكن ده ياخد منك وقت كبير، لو النت سريع هيحمل بسرعة. طبعا ادي المقالة اللي دوسنا عليها فيها البيانات بتاعتها كاملة. ده رابط المقالة اهو. لو انا اخدت الرابط ده ممكن ادور بيه على النت اللي هو موجود تحت. اجي انزل هلاقي المقالة عندي كاملة اهي، بتتكلم عن الهجرة غير الشرعية، وده عبارة عن بحث والملخص بالفرنساوي بالانجليزي عشان ده من الجزائر. والبحث كامل اهو، عبارة عن كامل بحث 11 ورقة. لو انا بصيت فوق الاقيه مكتوب 11. ده 11 ورقة بتتكلم عن الهجرة غير الشرعية. ادي نص كامل. طبعا هنا صورة معناه ان انت مش بتعرف تاخد منه كوبي وبيست، هم حافظينه بطريقة يحميه ضد النسخ عشان حقوق الملكية الفكرية. فلما اجي اعمل كده ممكن اجي اعمل ما الاقيش علامة الكوبي، او ممكن اخد كوبي واجي احطه في الوورد الاقي الكلام ظاهر بشكل يعني غير مفهوم، وده معناه ان هو محمي. فاذا ادي يعني ده مثال على فول تكست من قاعدة البيانات دار المنظومة. هم طبعا اي حاجة بيشتروها بيحطوا شعارهم والبيانات بتاعتهم على اساس ان دي حاجة ملكية ليهم، يعني زي ما هو مبين كده من تحت. ده مثال على
يعني حاجة فول تكست من قاعدة بيانات دار المنظومة. طبعا المنظومة فيها حاجات كتير أوي ممكن تفيد الباحثين في العربي. لو أنت عايز دراسات، عايز رسائل ماجستير، عايز كذا، ممكن تكتب المصطلح بتاعك وتدور. وخلينا دقيقين في المصطلح، يعني ما يجيش أدور بعنوان طويل. ما ينفعش يا أخي أحط عنوان بتاع الإطار وأروح حاطه مرة واحدة ويجيب لي نتائج. لازم أصغر الكلمات اللي ببحث فيها، على الأقل كلمتين في مربع البحث يكفي. او ان انا اقسم العنوان الطويل بتاع المتغيرات، ادور بكل متغير لوحده لحد ما تطلع لي جميع النتائج واتاكد ان مفيش حاجه. وبعد كده في الاخر خالص اجمع المتغيرات بتاعتي مع بعض مره واحده. لكن ما احطش العنوان من اول مره طويل وفي مصطلحات كتيره واعتقد ان هيجيب لي نتائج. احنا هنا بنتعامل مع قواعد بيانات متخزن عليها مصطلحات ومفاهيم يعني حسب كل تخصص. فهو انت بتتعامل مع جهاز كمبيوتر مش بيفهم، مش هتديله العنوان ويجيب لك. انت لازم تقسم له المتغيرات عشان يقدر يفهمها، لانه ممكن يكون حافظ الكلمة بمصطلح وانت بتدور بمصطلح تاني وهو نفس المضمون، فانت مش عارف وتلاقي نفسك تقول مفيش، انا ما لقيتش حاجة على قاعدة بيانات. فاذا لابد ان انت تقلل المصطلحات بتاعتك ويكون عندك مرادفات للمعنى. يعني كلمة الهجرة غير الشرعية، هل ليها مصطلح تاني؟ البعض يقول لك هجرة غير منظمة، البعض يقول لك هجرة غير قانونية، البعض يقول لك هجرة غير ثبوتية. يعني كل واحد بيستخدمها بطريقة. فأنا لازم يكون عندي قائمة بجميع المرادفات اللي ممكن تخطر على بالي أو ما تخطرش، عشان لما أجي أدور في قاعدة بيانات معينة لابد إن أنا أستخدمها، لأن ممكن يكون نفس الكلمة بتستخدم بمعنى مختلف في ثقافة تانية أو في تخصص تاني، أو في بعض الناس بتفضل تستخدمها بمعنى معين. ما اكتفيش بس بكلمة واحدة خلاص. يبقى مهم جدا تنوع الكلمات أو المصطلحات اللي بدور بيها وقلة عددها، عشان أقدر أجيب كمية النتائج اللي أنا عايزها وأقدر أحمل اللي أنا عايزه. دي قاعدة بيانات الهجرة، قاعدة بيانات دار المنظومة. تمام. طبعا اتاكد ازاي ان انا موجود على القاعده؟ هتلاقي فوق كده يقول لك مرحبا بنك المعرفه المصري، معناه ان انت داخل. لو ما لقيتش الكلمه دي معناه ان انت مش مسجل، فمش هتقدر تحمل فول تكست كامل زي ما احنا حملناه بالشكل ده دلوقتي. لازم تكون كده ظاهر ان انت بنك المعرفه داخل. لو دخلت من غير بنك المعرفه مش هيفتح معاك الفول تكست، هيديك نتائج ولكن مش هتقدر تحمل حاجه. خلاص، دي دار المنظومه. نرجع تاني ل نشوف المصادر العربي. احنا خدنا الكشاف العربي وخدنا دار المنظومة. الإبسكو هوست دي عليها دراسات إنجليزي وعربي. يعني الإبسكو دي المشترك فيها بنك المعرفة بالذات عليها مصادر عربية، لكن الإبسكو العادية لو أنت بتخش على الإبسكو بشكل عام هتلاقيها إنجليزي فقط. لكن احنا عشان تبع خدمة بنك المعرفة موفرين بعض المصادر العربي اللي مشتركة في بنك اللي مشتركة في دار الإبسكو. فهنا دي ميزة ان احنا عندنا حاجات عربي جوه الإبسكو اقدر اجيب منها. ودي دراسات يعني بتبقى دراسات موجودة في مجلات في دول عربية زي الأردن زي السعودية زي الإمارات، بتبقى متوفرة هنا. لكن هنا لما أجي أدور بتبقى محدودة شوية، لأني مشترك فيها بس عدد معين من المجلات مش كله. فلما أجي أدور على كلمة معينة ممكن يجيب لي بحثين ثلاثة، مش أكتر من كده، لأنه هو بيعتمد على الحاجات العربي اللي مشتركة في القاعدة. مش كله بقى مشترك، لان هنا ليهم شروط معينه في النشر او في الحاجات لازم نستوفيها. يعني معنى كده مجله الكليه بتاعتنا لو استوفت الشروط ممكن ندخلها على الإبسكو وتبقى منشوره، مفيش مشكله. فهنا هنلاقي بعض المجلات العربيه اللي هي تعتبر بمثابه مجلات دوليه اقدر انشر فيها وبتاخد درجات عاليه جدا، موجوده على قاعده بيانات الإبسكو. لما اجي ادور بقى في الإبسكو عندي كذا قاعده بيانات، ممكن ادوس على اول واحده يطلع لي طبعا القاعدة. علامة بنك المعرفة لازم تكون ظاهرة من فوق عشان أعرف إن أنا داخل، اللي هي قدامنا أهي بنك المعرفة المصري. هنا مربع البحث اللي قدامنا ده بيبحث في أي حاجة. يعني مش شرط إن أنا عشان ما دوستش على أي قاعدة بيانات من دي إن أنا مش هعرف أدخلها، لا، هو دخل على الموقع ممكن أدور في جميع القواعد هنا بشكل عام.
لو انا عايز قاعدة بيانات معينة بختار تشوز داتابيز، لو مش عايز بسيبها زي ما هي. ويفضل طبعا نسيب المربع زي ما هو وندور بشكل عام. مثلا على سبيل المثال انا عايز ادور عن كلمة الخدمة الاجتماعية، يا ترى عايز اشوف في حاجة عن الخدمة الاجتماعية جوه الإبسكو، اي دراسات بتتكلم، هروح دايس على الخدمة الاجتماعية، هلاقيه مطلع لي 1412 نتيجة فيهم كلمة الخدمة الاجتماعية، ما بين أبحاث وما بين مقالات. أحيانا بتبقى في كتب، أحيانا مش على طول، بتبقى في بعض الكتب أو أبحاث المؤتمرات. يعني على سبيل المثال ممكن نمسك كده نتيجة من دي. طبعا هتلاقوا لغات كتير هنا زي اللغة كده دي أبحاث منشورة في خدمة اجتماعية بس في باللغة الفارسية أعتقد، أو اللي هي في إيران. وهنا فوق إنجليزي، بحث إنجليزي وعربي. تحت هنلاقي ده عربي، فارسي. ممكن نلاقي بعض اللغات الأجنبية حسب المحتوى المشترك. وده بيدل على إن في مجلات خدمة اجتماعية في دول كتيرة دخلت في المحتوى وبقى ليها تأثير كبير. نيجي لو أنا عايز أحمل أي بحث منهم، فأنا بدوس على الPDF فول تكست. ده لو عايز اخد البحث كامل. لو عايز بس ملخص ابتدي ادوس على العنوان ده. لو انا دوست كده على العنوان ده يبدأ يدخلني على ملخص وبيانات المقالة بشكل كامل. عنوانها بالانجليزي اهو: تقييم الاثر الصحي لتعليق معرفش سد كذا، دراسة حالة للسودان، المؤلفين وبياناتهم، السورس اللي هو الجريدة المنشور فيها، نوع المقالة ارتكل. ودي طبعا اللي هي الكي وورد او اللي هي المصطلحات المرادفة اللي انا بدور بيها. يعني انا لو عايز ادور عن الموضوع ده، دي المصطلحات او الكي وورد او الكلمات الدالة اللي انا بقول لكم عليها. لازم يبقى عندي كذا كلمة وكذا مرادف للكلمة لما باجي ادور على حاجة معينة. وانزل تحت الاقي الابستراكت اهو بالانجليزي، ممكن اخده كوبي وابدا اترجمه على جوجل عشان استفيد منه. والاي اس ان بتاع المجله والبيانات بتاعتها بشكل كامل. ده لو انا عايز ملخص. لو انا مش عايز ملخص وعايز فول تكست، فبروح على الجنب كده بدوس على الPDF فول تكست، اروح دايس كده عليه يروح جايب لي محمل لي فول تكست كامل للبحث. بيجيب لك طبعا الملخص الانجليزي، طبعا ده الملخص العربي، والباقي البحث بالانجليزي، على اساس ان دي مجلات عربيه مشتركه في قاعده بيانات إبسكو الاجنبيه. فلازم ادي ملخص بالعربي وبعد كده البحث يعرض بالانجليزي بشكل كامل. زي ما احنا شايفين ده البحث كامل، ممكن نستفيد منه ويبقى اخد منه اللي انا عايزه. يعني ده مثال اهو. طبعا لو انا عايز اعمل له حفظ بروح فوق كده الاقي علامة البرنت، لو انا عايز اطبعه على طول جنبها علامة الداونلود، فبدوس عليها بيعمل لي حفظ واحفظه على الكمبيوتر بتاعي، او ان انا استفيد منه. على الجنب طبعا في علامات زي ما احنا شايفينها كده اهو، فوق العلامة بتاعت جوجل درايف. لو أنا عايز أخزن البحث ده على طول على جوجل درايف، عندي حساب عليه بيبقى موجود هنا، ممكن أدوس عليه. عايز أطبعه، عايز أعمل له إيميل يعني أبعته على الإيميل على طول، عايز أعمل فولدر باسمي على قاعدة بيانات إبسكو أخزن فيها جميع الملفات، بدوس على علامة الفولدر دي وابتدي أحط الملفات اللي أنا عايزها، وهكذا. عايز الرابط بتاع المقالة دي، شوف علامة السلسلة اللي من تحت دي علامات زيادة يعني ممكن تستفيد منها. وممكن بشكل على طول مباشر أروح على علامة الداونلود اللي موجودة جنب علامة الطبعة وابتدي أحمل البحث وأحفظه عندي على الجهاز. ده كده دي قاعدة بيانات إبسكو، دي طريقة بسيطة عشان نشوف المحتوى الكامل. يبقى خدنا الكشاف العربي، خدنا دار المنظومة، خدنا الإبسكو. الإبسكو فيها دراسات ومقالات فقط، ما فيهاش كتب. دار المنظومة فيها رسائل ماجستير وفيها دراسات وفيها مقالات. الكشاف العربي أبحاث فقط، عشان ما نتلخبطش ما بين دي ودي. هنا لو أنا عايز أدور بدور في أبحاث أو دراسات اتعملت، لكن ما فيهوش كتب كاملة إلا نادرا. يعني لو أنا كده رجعت لقاعدة البيانات الأساسية وعملت بحث متقدم advanced search ورحت كاتب الخدمة الاجتماعية فوق، ونزلت تحت قلت عايز
فول تكست زي ما هو متعلم قصادها، ورحت نازل على دوكيمنت تايب نوع الوثيقة، ونزلت اخترت قلت ان انا عايز مثلا بوكس. ده لو في متاح بوكس عندي اهو، في بوكس شابتر وفي بوكس ريفيو، فاروح بدوس على بوكس شابتر. عايز فصول كتب بتتكلم عن الخدمة الاجتماعية، يبقى انا كده حددت له اكتر. ارجع كده على الجنب، الببليكيشن ديت مش مهم، عايز اي سنة. هنا اللانجوج بتاعتي عايز كل اللغات، واسيبها كده مظبوطة على جميع اللغات. تمام، وابدأ اعمل السيرش بتاعي. بيقول لي no result were found. ده معناه ان مش كل حاجة موجودة على الإبسكو حسب المشترك فقط. ممكن انا ادور بمصطلح تاني يطلع لي في كتب، يعني خدمة اجتماعية هنا مش متاح غير ابحاث. لا اجي اخش بموضوع ظاهرة زي الاطفال، زي المرأة، زي كذا، ممكن يطلع لي فيه كتب كاملة حسب الحاجات المشتركة جوه قاعدة البيانات بيطلع لي. يعني مش كل المضمون متاح على الإبسكو حسب المشتركين في القاعدة. تمام، ده يعني مثال بسيط على طريقة البحث في قاعدة الإبسكو. احنا كده خدنا الإبسكو هوست دي اللي هي عليها عربي. لو نزلت شوية لتحت تاني هلاقي واحدة اسمها العبيكان الرقمية، ودي دار نشر موجودة، بتعمل كتب يعني منشورة مطبوعة وحولت المحتوى بتاعها لمحتوى رقمي. فطبعا فيها كتب كتير وفيها حاجات مصادر كويسة ممكن تفيدنا احنا كخدمة اجتماعية. العبيكان لما اجي ادوس عليها يطلع لي كده اللي هو شرح النبذة عن القاعدة، ومن تحت قاعدة إسراء الرقمية، فبدوس عليها يفتح لي شاشة تانية بيوديني على قاعدة البيانات بتاعة العبيكان. دي قاعدة بيانات في العبيكان، ودي المحتويات أو الأقسام بتاعة قاعدة البيانات بتاعة العبيكان المتاحة بشكل كامل. طبعا في الفترة الأخيرة انضاف ليها حاجات زي مكتبة دبي الرقمية، والمكتبة الرقمية السعودية أصبحت في مصادر من مختلف الجامعات العربية دخلت في المحتوى بتاع العبيكان، فأصبحت كل يوم بتتطور جديد. العبيكان فيها حاجات كتيرة متنوعة ممكن تفيدكم انتوا في الحاجات الأبحاث بتاعة الخدمة الاجتماعية، وممكن تحملوا كتب كاملة. طبعا أنا قدامي مربع البحث أهو، بكتب المصطلح بتاعي. أنا عايز مثلا عن موضوع أو ظاهرة مثلا، أو عايز حاجة أدور مثلا على سبيل، ممكن ندور طبعا بنفس المصطلح عشان نشوف فيه خدمة اجتماعية متاحة ولا لأ. خدمة اجتماعية متاح فيها، فدوست خدمة اجتماعية أو كتبت خدمة اجتماعية ورحت داس علامة السيرش. طلع لي جميع الكتب المتاحة على قاعدة بيانات العبيكان عن خدمة اجتماعية. عندي 328 نتيجة مقسمهم لي حسب الأقسام. عندي مثلا على سبيل المثال طلع لي كتاب اسمه الخدمة الاجتماعية وتحقيق العدالة، منشور باسم واحد اسمه علي محمد خير المغربي 2014. فأنا جايب لي بيقول لك الكتاب متاح يعني إن أنا أقدر أحمله بشكل كامل. لو هو مش مجاني هتلاقيش كلمة متاح، يعني هو طبعا لسه بيحمل دلوقتي ما ظهرش كله، لكن كلمة متاح دي معناها إن أنا ممكن أحمله بشكل كامل. على سبيل المثال أنا عايز عندي بحث في اتجاهات حديثة وعندي بحث في الخدمة الاجتماعية، فعايز أستخدم المرجع ده. أنا بدوس على إيه؟ بدوس على الغلاف بتاع الكتاب أو أدوس على العنوان، الغلاف أو العنوان. لو دوست على الغلاف هيوديني، لو دوست كده على الغلاف هنا هيبدأ يوديني للكتاب على طول. طبعا حسب سرعة النت هنا بتبقى تقيلة، الموقع تقيل شوية. لو ما فتحش معايا بروح دايس على العنوان. تمام، دوست على العنوان فطلع لي وصف للكتاب، اسم المؤلف، دار النشر دار الوفاء، سنة 2014 الطبعة الأولى، وإن الكتاب ده متاح بشكل مجاني. ده التقسيمة اللي تحت دي اللي هي فصول الكتاب. هو مش بيديك الكتاب PDF كامل، هو بيديك الكتاب على هيئة فصول، وانت ما عليك اما بتدوس على
مشاهده او تحميل. يعني انت مثلا على سبيل المثال فصل بيتكلم عن الخدمه الاجتماعيه المدرسيه، عايز اتفرج عليه من غير ما احمله وادوس على مشاهده. لما ادوس على مشاهده هيفتح قدامي شاشه تانية. طبعا حسب سرعه التحميل بياخد وقت شويه، لو هو التحميل كويس هيفتح بسرعه، لو التحميل بطيء بياخد وقت. لو في حاله لو شاشه المشاهده ما فتحتش بضطر استخدم شاشه التحميل وادوس عليها. دي شاشه التحميل. فدوست على الفصل اللي بيتكلم عن خدمه اجتماعيه مدرسيه، اروح فاتحه هيطلع لي الفصل بشكل كامل. ممكن تاخد منه كوبي بيست وممكن ما تعرفش تاخد لانه محفوظ في شكل صورة، على حسب. انت ممكن تعمله داونلود وبعد كده تاخد منه اللي انت عايزه من خلال علامة الداونلود اللي فوق اللي هي موجودة جنب علامة الطبعة، بتدوس وتحمله. طبعا ده فصل كامل اهو بيتكلم عن خدمة اجتماعية، تعريفها وكذا لحد اخر الفصل. فصل كام ورقة؟ 35 ورقة. فوق اهو ظاهر 35 ورقة. ده مثال على فصل من فصول الكتاب. عايز فصل معين برجع الخدمة الاجتماعية الإكلينيكية، بروح دايس على التحميل. لو شاشة المشاهدة مش شغالة بستخدم شاشة التحميل. طبعا دي فصول الكتاب متاحة إن أنا أحملها بشكل كامل. على الجنب كده يقول لي في مواد مشابهة، يعني في حاجات مشابهة اللي أنت بتدور عليه. يقول لك العدالة الاجتماعية، حلم اليقظة، العدالة الاجتماعية ومستقبل التنمية في مصر، معرفش خدمة اجتماعية ومستوى دي الحاجات المشابهة للكلمة اللي أنت بتدور عليها. ممكن تدوس عليها وتبتدي تخش عليها وتحمل الكتاب. لما نرجع تاني الشاشة الرئيسية اللي كان فيها البحث، هنلاقي كتب كتيرة بتتكلم عن خدمة اجتماعية. جايب لك مجلة الشؤون الاجتماعية، جايب لك هي المقالات يعني اللي في المجلة. ننزل تحت شوية ونكمل سيرش في النتائج، ندوس على رقم 2 وانزل هكذا. طبعا هو جايب لي مجلات وكتب. لو انا مش عايز اقعد بقى امسك نتيجه من وادور فيها، انا عايز بس اديني الكتب اللي بتتكلم عن خدمه اجتماعيه، فاروح جايب على الجنب حاجه اسمها تضييق البحث، واروح دايس على الكتب او الكتاب، يروح جايب لي النتائج بس اللي هي كتب. يعني انا عايز كتب بس، يروح جايب لي بقى، جايب لي 141 كتاب بيتكلموا عن كلمه الخدمه الاجتماعيه. الخدمه الاجتماعيه في مجال الطب، الخدمه الاجتماعيه في مجال الصناعي، تطوير مجال الخدمه الاجتماعيه الطبيه، الخدمه الاجتماعيه ومستوى الالتزام، يعني جميع الحاجات اللي بتتكلم عن الخدمه الاجتماعيه كتب. انا كده حددت له البحث من على الجنب كده فوق هنا اهو، في حاجه اسمها تضييق الكتب، تضييق البحث، قلت له عايز كتب. لو انا رجعت تاني وقلت له عايز دوريات، اروح دايس عليها. عايز فصول من كتب ادوس عليها. عايز مقالات فقط ماشي. عايز حاجات الكترونيه، فهي بتعتمد على انت عايز ايه بالظبط. لو انت مش قادر تدور في جميع المصادر، حدد له في من الجنب ايه المصدر اللي انت عايزه في البحث. تمام. طبعا العبيكان دار نشر. الصوت فصل يا دكتور إبراهيم. ألو دكتور إبراهيم، صوت حضرتك فصل. الو، الصوت واضح كده؟ أيوة يا دكتور، الصوت رجع تاني. صوت تمام. حضرتك كان فصل. هو اعتقد البتاع بيقفل او حد بيقفل من مفيش ممكن حد يكون حد بيقفل بيعمل في ميوت حد بيلعب في لحضرتك. البرنامج وعمال يقفل الصوت. ممكن حد بيعمل ميوت. طيب دي اللي هي قاعدة بيانات العبيكان، ودي مهمة جدا. ان انا ممكن اجيب منها المصادر اللي انا عايزها بشكل كبير، بس بتعتمد على طريقة تفكيري انا بدور ازاي. يعني انا اذكى من الكمبيوتر. مش معقولة هكتب مصطلح واحد او مصطلحين واقول خلاص انا زهقت مش لاقي. انت لازم تبقى اذكى من الكمبيوتر، ولازم يبقى عندك 50 بديل للكلمة اللي بتدور بيها، وتقدر تتحايل على قاعدة البيانات عشان تقدر توصل للي انت عايزه. لو ما قدرتش تتحايل على قاعدة البيانات وتستخدم معاها مصطلحات كتيرة، هتزهق بسرعة وتقول انا مش مستفيد من بنك المعرفة، بنك المعرفة ده ملهوش لازمة. هو ده اللي بيحصل.
ان احنا ما بنعرفش نتحايل على قاعدة البيانات عشان نوصل للمصدر اللي انا عايزه، لان ما عندناش مصطلحات بديلة، ما بنستخدمش معاجم، ما مش عارفين ايه البديل للكلمة، ما تعودناش على ان احنا ندور في القواميس والمعاجم، ودي تفرق كتير في البحث في اي قاعدة بيانات على بنك معرفة او بشكل عام. دي قاعدة إسراء أو اللي هي طار العبيكان. طبعا هنا رجعت الشاشة لأن لما بيقعد مدة طويلة بيفصل عشان يقدر إن يتيح للناس التانية تستخدمه. فأنا هرجع أعمل تسجيل دخول تاني. كل ما بسيبه فترة طويلة ممكن يفصل مني، وحاطط الإيميل اللي هو مسجل بيه، وأبدأ أدوس دخول عشان يرجعني تاني لقاعدة البيانات اللي أنا كنت عليها. لما بيقعد فترة طويلة وأنت فاتحه تقريبا نص ساعة بيفصل وتضطر تخش تاني عشان هو عليه ضغط كبير، ما بيخليش حد ثابت، يروح مخرجك عشان حد تاني يقدر يخش ويستفيد. طبعا دخلت تاني اهو. احنا كنا بنشرح او اتكلمنا على العبيكان. طبعا اللي جنبيها دي اللي هي اسراء تبعها، بس يعني هم عاملينها لوحديها ولكن هي مرتبطة بيها، فلو انا بحثت هنا هيجيب لي برضو نتائج من اللي موجودة هنا. دي المصادر العربي. في عندنا طبعا حاجة اسمها مكتبة لبنان ناشرون، ده عبارة عن معجم ممكن أجيب منه مرادفات لكلمة، مش أكتر من كده. هو مش معجم كتب يعني، هو معجم إلكتروني، مجرد إن أنا بكتب كلمة معينة ويبتدي يجيب لي مرادفات ليها بالعربي. ده ممكن يفيد في حتة التعريفات اللغوية لمفهوم معين. يعني هي مش مهمة أوي بالشكل الكبير، إلا بقى لو واحد عايز يدور فيها عن حاجات معينة أو مصطلح معين عايز يفهم معناه. هي عبارة عن قاموس. أنا دوست كده وفتحت، طلع لي قاموس أهو. عايز يعني أدور في معنى كلمة معينة، فابتدي أبحث فوق، أو إن أنا أختارها على طول أنا عارف الكلمة، وابتدي أشوف. أنا ممكن نجرب طبعا كلمة الخدمة الاجتماعية ونشوف يجيب لي إيه. قال لي مفيش نتائج، وأدور بكلمة العمل الاجتماعي. مجابليش برضو. دور بالإنجليزي واكتب سوشيال وورك. تمام، مفيش فيه. إذا المحتوى بتاعه مش متاح فيه خدمة اجتماعية، فأنا مش هستفيد منه بشكل كبير. دي اللي هو مكتبة لبنان الناشرون. احنا اتكلمنا دلوقتي على المصادر العربي اللي مفيدة يعني في الخدمة الاجتماعية، أو إن أنا أقدر أدور فيها بشكل كبير. طبعا نهضة مصر دي اللي هي بتاعة الكتب الخارجية، اللي هي سلاح التلميذ، ما اعرفش الاضواء، الحاجات دي لو حد عنده اطفال او حد عنده في ابتدائي او حاجه ممكن يدوس ويطلع يعني يفتح ويحمل كتب. ده لو حد عايز يعني يعود حد صغير على القرايه، عايز يخليه يقرا حاجات زي سلاح التلميذ، زي ما اعرفش كذا، قصص، روايات. ده نهضة مصر يعني منشورة. نهضة مصر مشهورة جدا. كانت بتبقى موجودة في معرض الكتاب على طول، وبتبيع منتجات حلوة. فلو أنا عايز أخش عليه هيفيدني بالنسبة للي عنده أطفال أو حاجة. ولو حبيتوا تستخدموه في الخدمة الاجتماعية ماشي، بس هو أغلبيته أو المصادر بتاعته بتبقى خاصة بالمراحل التعليمية الابتدائية والإعدادية والثانوي، لأن هو بيجيب دروس، فيديوهات. ممكن لو حد عايز يقرأ أو ينمي نفسه يدوس عليها ويبدأ يسمع الشرح. دي مفيدة أكتر للأطفال. أحيانا أنا بدخل عليه وابتدي اسمع الشرح اللي فيه، لانه بيبقى مفيد جدا. كانك بالظبط رجعت لمرحله الطفوله وعايز تتعلم من اول وجديد، وتسمع معلومات حديثه تنمي مهاراتك، كانك بالظبط بتتعلم. ودي بتبقى حاجه ممتعه. انت بتشوف الحاجه قدامك، فيديو، صوت، صوره، كانش موجود ده زمان. ممكن انا اجي اهو ادوس مثلا على واحد زي ده كده اهو، يروح طالع لي. دوست على حاجه اسمها البيت وطن، ده درس تعليمي. طبعا كل ده تبع نهضة مصر. عايز ادوس اسمع البتاع، روح دايس ابدأ، يروح مش شغال، هل يبقى فيديو.
طبعا ده شعر، حاجة شعر فيديو، ممكن يكون الصوت مش واضح للجميع، لكن هو يعني ده بتاع الابتدائي والاعدادي والثانوي. لو حد عايز يستفيد، عايز حد يتعلم حاجة جديدة، دي اللي هي دار نشر نهضة مصر، دي مفيدة جدا للأطفال الصغيرين، وممكن الباحثين بتوعنا يجربوها لو حبوا يبرمجوا دماغهم إن هم يقدروا يفكروا أو يحللوا. ممكن يرجعوا لمرحلة الطفولة، يعني يقول لك دور على الطفل اللي جواك دايما. تمام كده، دي دار نهضة مصر. دي بقى معظم المصادر العربي اللي أنا يعني تنفع معانا في الخدمة الاجتماعية. ساينتفك أمريكان، دي عبارة عن مجلة أمريكية يعني علمية في جميع التخصصات والعلوم، بس موجودة باللغة العربية. يعني هي لو انتوا عايزين تطلعوا على حاجات في الفيزياء، في الكيمياء، في الأحياء، في المعرفش في كذا، فدوس عليها، لكن هي مش متخصصة في مجال الخدمة الاجتماعية بشكل عام. نيجي بقى نخش على الحاجات الإنجليزي اللي ممكن نستفيد منها في دار في بنك المعرفة. طبعا مصادر الإنجليزي كتيرة قوي أكتر من العربي، فهتلاقي حاجات يعني ممكن تفيدنا بشكل كبير. إيه أهمهم؟ لو جبنا من الأول نرجع كده، عندنا احنا قلنا طبعا دار المنظومة دي في العربي. لو جينا الإبسكو طبعا عليها إنجليزي، فأنا ممكن أدور برضو إنجليزي عليها بنفس الطريقة، هتجيب لي أبحاث كتيرة، وأحيانا كتب بيبقى عليها كتب. يعني مثلا لو دست على الإبسكو دي ورحت دايس على أي واحدة منهم ودخلت أدور بالإنجليزي، هيجيب لي مصادر غير العربي، لأن العربي كان محدود. فأنا مثلا عايز كتاب عن الكوميونيتي أورجانيزيشن مثلا، أروح كاتب المصطلح بتاعي، أروح دايس سيرش، جايب لي جميع النتائج اللي بتتكلم عن كلمة community organization بمختلف اللغات. يعني أهو مثلا على سبيل المثال يقول لي نماذج مختلطة للتغيير الاجتماعي الشرعية ما بين المنظمات غير الربحية، حاجة بتتكلم عن تنظيم المجتمع، متخصصة شوية. وهنا بقى تفاصيلها، المجلة بتاع يعني اسم الباحثين اهم، عنوان المجلة، والبيانات بتاعت المقالة، صفحة من كذا لكذا. عايز طبعا المقالة دي بشكل كامل، فبدوس على فول تكست او HTML اللي هو يعني تفتح كأنها موقع الكتروني. لو انا مش عايز مش عندي الفول تكست او PDF يعني صعب يتفتح، ممكن ادوس على دي. لو دوسنا على اي واحدة منهم، على مثلا على الفول تكست، هيبتدي يفتح ويحمل. هنا الإبسكو ميزتها في الإنجليزي بيبقى أكتر من العربي شوية. أدي فتح لي المقالة، ابتدي واخد منها اللي أنا عايزه طبعا وترجمه. هنا متاح إن أنا آخد كوبي وبيست، العربي بيبقى صعب شوية. دي بقى حاجة متخصصة شوية ممكن أستفيد منها. استاذنكم بس اللي فاتح السماعة يعمل unmute. مستمعة. الصوت واضح كده؟ تمام. اللي بس فاتح السماعة الصوت ممكن تعملي الصوت عندك ميوت، لأن هو المشكلة عندك إن النت ضعيف أو الباقة يعني. هل الصوت مسموع كده؟ الناس سامعيني ولا في مشكلة؟ لا مسموع يا دكتور إبراهيم، صوت حضرتك مسموع. تمام تمام. دي قاعدة بيانات الإبسكو. طبعا لما دورت عليها بالإنجليزي، طبعا أنا ممكن أدور بالمصطلح اللي أنا عايزه يطلع لي نتائج كتير، لأن الإنجليزي أكتر شوية. هنا أبحاث كتير ومقالات. هنا بقى إيه، مثلا يقول لك كونفرنس، يعني بحث موجود في مؤتمر. فأنا ممكن أدوس وأفتح اللي أنا عايزه من فول تكست. طبعا بيبقى متاح بشكل كامل لأن إحنا مشتركين فيه، ومتاح مجاني. فأنا ممكن أجيب مصادر كتير، أجيب دراسات، أجيب أبحاث حسب اللي أنا عايزه. ادور بقى براحتي. ممكن احدد له البحث شويه واقول له لو في كتب، ببتدي احدد من على الجنب هنا واقول له حدده لي لكتب او ريفرنس. يعني ممكن اشيل كلمه او ازود اقول ريفرنس، يروح يعمل لي تحديث
ويجيب لي مراجع حسب المتاح. لو الكلمة اللي أنا قلتها community organization فيها كتب هيجيب، لو مفيش مش هيجيب. يعني ممكن السوشيال ورك ألاقي، ممكن سوشيال كيس ورك، ممكن سوشيال جروب ورك. طب هنا لما جايب السورس طيب قال لي إن في 6 كتب، فلا ممكن علمت على ال6 كتب دول عشان أشوفهم بيتكلموا عن إيه، هل هم مرتبطين بالخدمة ولا مجرد كتب عامة. طلعت إن هي كتب بعيدة شوية عن اللي أنا بدور عليه، فبرجع تاني أحدد أو أشيل التحديد عشان يجيب لي المقالات بشكل عام. طبعا دي الإبسكو مهمة جدا في الخدمة الاجتماعية، ندور بالإنجليزي. لو دخلنا على المصدر اللي بعد كده بعد الإبسكو في حاجة اسمها إمرليد بابليشنج، دي دار نشر، ودي بيبقى فيها مقالات وكتب وفصول من كتب، يعني دي منوعة ودي مهمة جدا. لما أجي أدوس عليها أختار أي واحدة من دول، أختار مثلا الأولانية وأروح مدايس عليها كده أهو، يفتح لي اللي هو قاعدة البيانات نفسها، بيبقى فيها كتب وجورنال يعني اللي هي المجلات. فأنا عايز أدور على حاجة معينة، ببتدي أحط في مربع البحث، أخش على الأدفانسد سيرش وأقول له عايز في سنة كذا، عايز المصطلح ده، عايز مقالات ولا عايز كتب، بحدده بشكل دقيق. يفضل طبعا إن أنا أستخدم المربع العام، ما أخش على الأدفانسد على طول لو عايز أجيب كل حاجة عن الموضوع اللي أنا بدور عليه. فعايز أشوف مثلا السوشيال وورك فيها إيه الجديد، وأروح دايس على السوشيال وورك. هيفتح لي جميع الحاجات اللي بتتكلم عن السوشيال وورك. على الجنب هنا الاكسس يقول لي عايز اوبن اكسس يعني اللي متاح بشكل كامل، ولا عايز المحتويات اللي متاحة ليا بس، او اللي هي ممكن تكون لو انا مشترك في القاعدة دي بشكل مخصوص يديني محتويات على حسب اشتراكي. فهي ممكن اسيبها زي ما هي وانزل تحت السنة، عايز اخر اسبوع في 603 حاجة بتتكلم عن خدمة اجتماعية، عايز آخر شهر ولا عايز آخر 3 شهور، فأنا بدوس على اللي أنا عايزه، أو ولا عايز من سنة كذا لسنة كذا بحدد له. طب عايز إيه؟ عايز أرتكل ولا عايز جزء من كتب بوك بارت، ولا عايز مقالات، ولا عايز كيس ستادي، ولا عايز جغرافيك اناليزز تحليل يعني في صورة خرايط أو حاجات ملونة حسب اللي أنت عايزه. ف على الجنب كده بحدد المحتوى اللي انا عايزه. لو انا مش عايز بدور بشكل عام. طبعا على سبيل المثال هنا اهي جاب لي مقالة على السوشيال وورك for getting piece of the integration، مش عارف GAASW. دي مقالة بتتكلم عن خدمة اجتماعية. لو انا عايز ملخص ليها فابتدي ادوس على كلمة view summary، يروح جايب لي تحتيها كده ملخص ليها. ديتيلز اللي هي تفاصيل البحث او المقاله دي منشوره فين، عنوان الجريده، ثم نوعها DOI اللي هو الرقم بتاع المقاله لو انا عايز ادور بعد كده عليها على النت، او عايز اجيبها بشكل كامل من الرابط ده على طول، ما ادورش عليها في قاعده بيانات تاني. الكي وورد الرئيسيه اللي خاصه بالمقاله دي اللي ممكن استخدمها وادور بيها عليها. طبعا هنا الملخص بيبقى فيه الهدف، مقسمه هدف الدراسه، مسميه بعد كده الديزاين او الميثودولوجي اللي هي الاجراءات المنهجيه بتاعه البحث، الفايندينج النتائج البحث، وبعد كده جايب لي حاجه اسمها معوقات البحث، عامل لي حاجه اسمها براكتيكال امبليكيشن تطبيقات عمليه للبحث، ثم الفاليو او قيمه البحث، او البحث ده ممكن لو انا استخدمته ايه قيمته في المجتمع، هو التقسيمه بتاعته بالشكل ده. ده لو انا عايز الملخص من تحت. لو انا بقى عايز الفول تكست بروح داخل على الجنب كده في حاجه اسمها HTML وحاجه اسمها PDF، بدوس عليهم عشان احمل البحث او المقاله بشكل كامل. عايزه PDF اروح دايس على الPDF ويروح فاتح لي في شاشه تانية البحث الكامل اللي انا كنت عامله عرض من شويه اهو على الجنب، ده جايبه لي في صوره PDF كامل جميع بياناته وجداوله. فانا ابتدي ابص فيه واطلع اللي انا عايزه والمراجع بتاعته كل حاجه، واقدر احمله كمان واعمل له حفظ من فوق هنا. دي طريقة البحث قاعدة إمرليد، ودي حلوة جدا في الكتب والمقالات والأبحاث،
وبتبقى محددة لك الدراسة، مقسمها لك أهداف ومنهجيات ونتائج وتطبيقات، يعني ليها ميزة شوية عن قاعدة البيانات التانية في طريقة عرض البحوث. هنا مثلا جايب لي علامة حمراء هنا، ده معناه إن البحث مش متاح بشكل كامل، ممكن يكون جزء منه، ممكن يكون هتشتري يعني محتاج تشتريه، ممكن يكون بحث قديم فأنت عشان تحصل عليه لازم يبقى معاك يعني تشتري بفلوس وتدفع. فأحيانا ممكن مش كل المحتوى كامل حسب المشترك في بنك المعرفة، ففي محتويات ممكن مش مشتركين فيها وفي محتويات مشتركين فيها. اللي قدامه علامة صح بالأخضر ده معناه إن إحنا متاح لينا، انما لو علامة كده معناه ان هو مش مسموح ان انا اطلع عليه لانه يعني متاح للشراء اكتر. دي طبعا قاعدة بيانات مهمة جدا وانا اقدر استفيد منها في الدراسات بتاعتي. دي اللي هي امبرليد. يبقى احنا قلنا الابسكو وقلنا امبرليد بابليشنج. في بقى واحدة تانية افضل شوية او ليها مميزات تانية، وهي الجي ستور. الجي ستور ميزتها ان عليها المقالات القديمة اللي هي اصول المقالات بجانب الحاجات الحديثة، يعني اشمل واعم من الابسكو، واشمل واعم من قاعدة البيانات اللي هي امرليت. فلو دوست على الجي ستور وبدأت دوست على قائمة المنتجات ودوست على كلمة جي ستور اللي تحتيها، هبتدي يطلع لي مربع البحث. افتح الشاشة الرئيسية وادور. طبعا الجي ستور طورت في الفتره الاخيره ودخل عليها كتب ودخل عليها مقالات وبداوا يهتموا بيها بشكل كبير، يعني كل يوم بنلاقي فيه تطوير جديد. ولما ببص فوق بكتب بلاقي ايه؟ ان كلمه بنك المعرفه معناها ان انت داخل عن طريق بنك المعرفه. لو العلامه دي مش موجوده في اي قاعده بيانات هعرف ان انا مش داخل عن طريق بنك المعرفه، مش هيتاح لي النص الكامل. لازم دي تظهر، ودي تظهر امتى؟ لما اكون داخل على الشاشه، لما اكون داخل اصلا من هنا من فوق مسجل. لكن انا لو داخل مش مسجل مش هتظهر لي دي، وهعرف ان انا مش هقدر احمل فول تكست. نفس الكلام في طريقه السيرش. هنا بختار المربع العادي او بختار الادفانسد سيرش، البحث المتطور، عشان ادور على المقاله اللي انا عايزها او البحث. فعلى سبيل المثال عايز هنا بقى هلاقي خدمه اجتماعيه وحاجات كتير، ممكن ادور براحتي. ممكن ادور على مثلا جروب وورك، العمل الجماعي او خدمه الجماعه زي ما احنا بنقول. واروح وادوس سيرش، هيجيب لي مختلف المقالات اللي بتتكلم عن الجروب وورك او خدمه الجماعه. على الجنب طبعا بيجيب لي داونلود بي دي اف، سيف، معرفش سايت ذيس ايتم. لو انا عايز طبعا احمل البحث بشكل كامل فبروح دايس على البي دي اف ويروح فاتح لي المقاله. عايز ارجع تاني واغير المصطلح، يعني هنا طبعا جايب لي كل كلمه لوحديها، فانا لو عايز اخلي الكلمه بالظبط او عايز يعني اخلي المصطلح محدد بحاجه معينه بحط علامتين تنصيص، وبعد كده اكتب الحاجه اللي عندي اللي هي مثلا جروب وورك، واقفل علامه التنصيص واروح دايس سيرش عشان بس اجيب المصطلح بالظبط. اهو جاب لي المصطلح بتاع جروب وورك بالظبط عشان ما اقعدش يحيرني ويجيب لي كلمة جروب لوحديها وورك لوحديها. فهنا جاب لي اهو مقالة في الأول بتتكلم عن إدارة العمل الجماعي، أو زي ما بنسميها إدارة خدمة الجماعة، سنة 2018، منشورة في مجلة ساينس سكوب. ودي البيانات بتاعتها، وده والبي دي اف اهو. بدوس عليه واروح دايس اكسبت. هيفتح لي طبعا بيانات المقالة فوق ودار النشر وعنوان المقالة وبياناتها كلها. هنزل تحت طبعا هلاقي المقالة بشكل كامل بتتكلم عن إدارة العمل الجماعي أو إدارة خدمة الجماعة أو العمل مع الجماعات. ممكن تفيدني قوي إن أنا أستفيد بيها. أدي مقالة كاملة، طبعا توثيقها في أولها، التوثيق بتاعها موجود، العنوان، اسم
اسم الناشر اللي هي ناشونال ساينس تيتشر اسوسيشن، هنا مؤسسة لنشره، وساينس سكوب فوليوم 41، جميع البيانات والبيج والسنة. ده مثال على البحث في قاعدة بيانات جي ستور. وطبعا دي حلوة قوي جدا في المقالات القديمة الأصلية بتاعت الخدمة الاجتماعية، فأنا ممكن أجيب منها أول المقالات اللي ظهرت في الثلاثينات، في السبعينات، في الأقدم حاجة. يعني لما تحب تدور على القديم هنا أو تقرأ الحاجات القديمة، ادخل على الجي ستور، وفيها طبعا حاجات جديدة، لكن فيها الأصول بتاعت المقالات، لأن اشتراكها شامل الأعداد القديمة من المجلات بتاعت الخدمة الاجتماعية أو المجلات التخصص التانية، فأنا ممكن ألاقي فيها أعداد قديمة قوي مش موجودة في قاعدة بيانات تانية. يعني الجي ستور ميزتها إن هي ممكن تجيب لك أقدم حاجة، نفس نفس البيانات أو نفس الأبحاث ممكن ألاقيها على قاعدة بيانات تانية، بس ألاقي الأحدث. لما هي هنا ميزتها إن هي فيها حاجات قديمة جدا تاريخية ومفيدة، ممكن أرجع للأصول ليها واستفيد منها في الأبحاث بتاعتنا في الخدمة الاجتماعية، سواء خدمة فرد أو العمل مع الأفراد، العمل مع الجامعات، التنظيم، أي تخصص عندنا في الخدمة الاجتماعية. أدور بشكل كبير على قاعدة بيانات جي ستور، ودي أفضل واحدة في المحتوى بتاعها القديم والجديد، متخصصة شوية لأن فيها علوم اجتماعية كتير. طب دي الجي ستور. دي الجي ستور اهي. خلاص، بعد كده عايز حاجة انجليزي بس ماجستير ودكتوراه، فمشهورة قاعدة بريكويست اللي قدامنا دي، اشهر واحدة في رسائل الماجستير والدكتوراه، ودخل عليها في الوقت الاخير اوراق العمل اللي بتتعمل في المؤتمرات بدأوا يضيفوها. فانا بدوس على القاعدة البيانات بيظهر لي كده، بروح دايس على قائمة المنتجات تحتيها، بدوس على الرابط، يطلع لي ايه، يفتح الشاشة بتاعت قاعدة البيانات. دي قاعدة بيانات بريكويست عشان ادور على رسائل الماجستير والدكتوراه الاجنبية مش العربي. فيها ممكن احيانا الاقي فيها عربي، احيانا ممكن الاقي محتوى عربي. فلو انا دوست كده ودورت وقلت مثلا العمل الاجتماعي، دوست بالعربي، ممكن احيانا الاقي وممكن لا، حسب المشترك. فلو دوست على العمل الاجتماعي ودوست في سيرش، في مربع السيرش كده اهو، ممكن يطلع لي رسائل كاملة وممكن ما يطلعليش على حسب المتاح في قاعدة بيانات بريكويست. طلع لي بس جايب لي طبعا مصطلح، كل مصطلح لوحده. في هنا رسالة عن موجات موسمية من فيروس كورونا والتباعد الاجتماعي المطلوب حتى 2020، متاحة فول تكست أو أبستراكت. الفول تكست لو دوست عليه هيبتدي يفتح الرسالة بشكل كامل. فتح لي الرسالة اهو، جايب لي ملخصات، ملخص بالعربي والفول تكست على الرسالة المتاح، اقدر اخد منه اللي انا عايزه. طبعا عايز تحفظه كبي دي اف، هنا اهو مكتوب سيف اس بي دي اف. عايز تقتبس منه فبتدوس على العلامة دي عشان تعرف توثيقه ايه. عايز تبعته ايميل، عايز تطبعه، واختيارات طبعا تانية منوعة. هنا مفتوح ان انا اخد من الرسالة المكون اللي هو مديهوني، مش متاح بقى بشكل كامل. احيانا في الانجليزي بيديك الفول تكست كامل الرسالة كلها، في العربي ممكن يبقى محدود شوية حسب الحاجات اللي مسجلة على قاعدة بيانات بريكويست، لان هو مش كلها عليها المحتوى اللي انا عايزه. فانا بدور وممكن الاقي، ادور بكلمة الخدمة الاجتماعية ما طلعليش غير رسالتين: خدمة اجتماعية في لبنان والدار اللبنانية للرعاية الاجتماعية، دي رسالة، وفي رسالة تانية بتتكلم عن محددات الجودة في النظام البنكي، دي مش تبعنا. لكن أنا لو عشان المحتوى بتاعها محدود فما لقيتش غير رسالة واحدة. عايز أشوف الرسالة طبعا الفول تكست، بدوس عليه اللي هو النص الكامل، بدوس عليه كده أهو، ويبدأ تظهر لي الرسالة هنا متاحة بشكل بي دي اف كامل، أقدر إن أنا أحملها. طبعا بيعتمد على سرعة النت، فنخلي بالنا أحيانا ممكن ده ياخد منكم وقت لو النت ضعيف. طبعا طلعت رسالة قديمة، سنة كام؟ سنة 1964، بتتكلم عن الخدمة الاجتماعية في لبنان والدار اللبنانية، يعني قديمة أوي. رسالة من 1964، طبعا متاخدة كصورة،
يعني مش محتاج ان هي اخدها كوبي وبيست، لان المحتوى بتاعها كان مكتوب بالآلة الكاتبة، فالظاهر ما عندهمش نسخة تانية متاحة. طبعا الرسالة بشكل كامل. كام صفحة الرسالة؟ 182. يعني بص فوق كده هلاقي ان هي 182 ورقة. احملها وابدا اتصفحها. دي بقى لو انا عايز اعمل حاجه عن التطور التاريخي في الدول العربيه، او عايز اشوف الخدمه الاجتماعيه في بعض الدول العربيه كان شكلها ازاي، ممكن استفيد منها كمقاله. لكن المحتوى العربي على البريكويست يعني يعتبر محدود شويه، بسبب ان لسه في حاجات بيتم الاشتراك فيها، في حاجات مش متاحه لينا. طبعا عليها تركي اهو، وحاجات تركي، وعليها حاجات ممكن جزائر من الدول التانية. ده بيرجع لان في بعض الجامعات ممكن تكون مشتركه في البريكويست، وفي بعض الجامعات مش مشتركه. ده بالنسبه للمحتوى العربي. الانجليزي طبعا هنلاقي كتير رسائل ماجستير ودكتوراه، فلو غيرت المصطلح وكتبت مثلا السوشيال ورك على سبيل المثال، هقدر اشوف المحتوى بتاعي اللي انا عايزه. دوست سوشيال ورك ودوست مربع البحث، هيطلع لي اي رساله بتتكلم عن سوشيال ورك ماجستير او دكتوراه. طبعا العلامه دي علامه رساله اللي هي رسائل الماجستير والدكتوراه، فدي بتبقى واضحه كده. دي مثلا اهو جايب لي رساله 2002 منشوره، بتتكلم عن سوشيال ورك كوميونيتي سيرفايز، الخدمات المجتمعيه في الخدمه الاجتماعيه provided by community development، المقدمه من خلال تنميه المجتمع ومراكز الخدمه الاجتماعيه ومراكز تنميه المجتمع المحلي. دراسه مقارنه perception and self reporting حول إدراك والتقرير الذاتي. يعني دراسة مقارنة حول رؤية طلاب الخدمة الاجتماعية للخدمات أو المراكز المجتمعية بتاعة التنمية المحلية. حاجة مقارنة، دي عنوان الرسالة. عايز ابستراكت فبدوس على ابستراكت، عايز بريفيو بي دي اف بدوس على اللي هو ملخص بي دي اف، عايز فول تكست بدوس. فلو انا عايز الرسالة دي فول تكست بدوس عليها على الفول تكست، تفتح طبعا الرسالة كاملة بقى بالأدوات بتاعتها، بالمنهجية، بالنظري، بتبقى متاحة ليا بشكل كامل. هنا مقدمة الرسالة اهي. انزل شوية تحت، لو بصينا فوق هنلاقي عند العدد، هنلاقي ان الرسالة 227 ورقة. ده عنوان الرسالة، ودي البيانات بتاعت الباحث، ودي لجنة الاعتماد الموقعة. وبعد كده انزل تحت شوية بياناتها منشورة فين، الملخص بتاع الرسالة في الأول، الملخص. وبعد كده هنزل تحت شوية مقدمة الرسالة، الفهرس. ده الفهرس اهو. تمام. ابتدي انزل واطلع على الحاجات الخاصة بيها في الخدمة الاجتماعية اهو. في فصل جوه بيتكلم عن مهارات الخدمة الاجتماعية وحاجات الخاصة بتنمية المجتمع المحلي، الميثودولوجي، المنهجية، الإجراءات المنهجية، ثم النتائج. أنا بحملها بقى بشكل كامل، أو بروح للجزء اللي أنا عايزه بقعد أقلب فيها لحد ما أنا ألاقي اللي أنا عايزه. أرجع لآخر حاجة ممكن ألاقي الأدوات بتاعة الدراسة أستفيد منها. لو أنا بصمم أداة أرجع لآخر حاجة اللي هي المرفقات اللي موجودة في الرسالة. لو أنا محتاج الأدوات بتاعتها في الموضوع بتاعي، عايز أستفيد منها، عايز أتعلم، هلاقي من ورا خالص الاستمارة اهي، أو الأداة البحثية اللي كانت مستخدمة. ممكن أستفيد منها في تصميم الأدوات بتاعتي. دي مثال على قاعدة بيانات، على قاعدة بيانات البريكويست. استاذنكم بس اللي فاتح الصوت بعد إذنكم بس ممكن يعمل ميوت. طيب دي اللي هي البريكويست، اللي هي رسائل الماجستير والدكتوراه. لو أنا بقى عايز لو أنا عايز رسائل علمية أو أبحاث أو عايز مقالات، هلاقي برضو السيتش عليها نفس الكلام، وهلاقي السبرينجر اللي جنبيها
دول عليهم مصادر كتير. هنا السبرينجر بتبقى مميزة إن عليها كتب ومقالات وأبحاث، السيدج عليها كتب ومقالات وأبحاث، فدول برضو يعتبروا من أهم المصادر اللي أنا بدور عليهم في الخدمة الاجتماعية، مهمين جدا. ويضاف ليهم الوايلي نفس الوضع، كتب وأبحاث ودراسات، دي تعتبر أفضل المصادر في الخدمة الاجتماعية. لو رجعنا تاني قلناهم، أما أجي أدور على الحاجات الأجنبي، في قاعدة بيانات الإبسكو، في إمريد، في قاعدة بيانات ريكويست رسائل ماجستير ودكتوراه، في السيج، سبرينجر، الوايلي. دي أكتر أو أهم أو القاعدة البيانات اللي فيها خدمة اجتماعية وعلوم اجتماعية بشكل كبير، دي اللي أنا أدور فيها أركز فيها بشكل كبير، هتفيدني عشان ما أقعدش ألخبط نفسي في كذا قاعدة بيانات أجنبية. كده أنا خلصت شرح قواعد البيانات اللي هي مرتبطة بالخدمة الاجتماعية. ولو في أي أسئلة أنا موجود معاكم، اللي حابب يرفع إيده أو حابب يتكلم. هنبدأ نشوف كده الأسئلة اللي عندنا. صراحة يا دكتور إبراهيم، أنا عايزة أشكر حضرتك جدا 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 جدا، كمية استفادة رهيبة جدا جدا بجد، جزاك الله خيرا، ألف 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 شكر. بجد استمتعت جدا بالجلسة دي مع حضرتك، ألف ألف شكر لحضرتك ولجهدك. ربنا يكرمك دكتورة آية أشرف، تسلمي، ربنا يخليكي. ليكي أي سؤال أو حاجة مش واضحة؟ طيب في حد ليه سؤال ممكن؟ السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ازيك يا دكتور ابراهيم، وحقيقي بشكرك جدا. انا طلبت من حضرتك اللقاء دوت يوم الاثنين، فبشكرك جدا عشان كنت محتاجاه جدا. ربنا يجازيك كل خير يا رب ويجعله في ميزان حسناتك، بنتابعك معانا دايما. استاذن حضرتك، كنت عايزه اسال، هو انا لازم وقتها، يعني انا دلوقتي جايبه المرجع دوت مثلا PDF، هل زي ما بسجل او بوثق الموقع وبكتب التاريخ واليوم وكده، لازم دوت برضو اكتب التاريخ وكده، ولا لا، بوثقه كأنه كتاب عادي؟ ده عادي، لان دي مراجع موثوق فيها، يعني دي مش محتاج ان انا احط لها اسم الموقع او حاجه، دي مصادر علميه معترف بيها بس في صوره الكترونيه، يعني دور نشر ومجلات معتمده، فانا مصدر او التوثيق موجود جوه، انا مش بحط رابط الموقع. الكلام ده لما يكون مقاله مجهوله، يعني ملهاش مؤلف، مفيش غير محتوى قليل، جايبها من النت على طول. لكن احنا بنتكلم بنك المعرفه، دي دور نشر معتمده ودور نشر رسميه وموجودة في الواقع، فبالتالي أنا مش محتاج أوثقها ولا بتاريخ ولا بحاجة، هي فيها كل التوثيق جاهز. تمام، متشكرة جدا لحضرتك يا دكتور إبراهيم، ربنا يبارك لك. تمام يا دكتورة، تمام، تسلمي. الله دكتورة، الله يخليك دكتورة أماني محروس، أو أماني مش عارف، أماني محروس، حد رافع إيديه؟ دكتورة أماني ولا مين؟ دكتور إبراهيم، ازاي حضرتك؟ وشكرا جدا على اللي حضرتك عملته النهاردة والمجهود العالي دوت. رانيا من مرحلة دكتوراه قسم العمل مع المنظمات. أهلا بك، أهلا بك رانيا. أهلا بحضرتك. أنا بس معلش عشان دخلت على اللينك متأخر، أنا طبعا استفدت باللي حضرتك قلته كله، بس هل الدخول هيبقى مثلا في إيميل من الجامعة ولا إيميل خاص بيا؟ دي بس اللي أنا محضرتهاش في الأول خالص. هو أنت معاك إيميل جامعي ولا لسه؟ لا، ما عملتش إيميل جامعي، كان عندي إيميل خاص. مش أنت اللي بتعملي؟ مش وحدة الIT بتديكوا إيميلات؟ أنت المستوى كام؟ تالت. طيب انا اعرف ان انتوا اتعمل لكم ايميلات جامعيه عشان تخشوا بيها تحضروا مايكروسوفت. على برنامج التيمز، بس انا ما فعلتهوش للاسف، ودلوقتي الدنيا قافله. لا، انت الايميل الجامعي بتخش على الموقع بتاع مايكروسوفت وتفعليه عادي، ملوش دعوه بالجامعه، انت بتخشي تفعليه وبعد كده تخشي بيه على بنك المعرفه تسجلي بيه على طول من البيت. تمام، يعني انا ادخل بيه على برنامج تيمز افعله ومن لا، قبل خلاله تيمز، هقدر ادخل. قبل تيمز انت بتخشي على موقع مايكروسوفت العادي اللي هو مكتوب عليه اوفيس 365 او مايكروسوفت اونلاين، وتخشي بالايميل الجامعي وتفعليه، وبعد كده بعد ما يتفعل تاخدي الايميل وتسجلي بيه على بنك المعرفة. فعلي الاول الايميل على الموقع بتاع مايكروسوفت العادي قبل الدخول على تيمز وقبل التسجيل على بنك المعرفة. تمام يا دكتور، الف شكر لحضرتك. يعني بالتوفيق. في اماني محروس او دكتورة ازاي اماني؟ انا اماني
بخصوص بحث ماجستير. أهلا بك. يعني بشكر حضرتك جدا يا دكتور. أنا استفدت جدا. بس هو أنا ليا بس سؤال. أنا دلوقتي بفرض إن أنا جبت رسالة، تمام، مم. أو أنا هعمل رسالة عن مثلا عن الكورونا. مم. فالكورونا دي متجددة كل فترة. مم. فهل هقدر ان انا الاقي، يعني انا لسه في المستوى الثالث، فانا ده سؤالي، هل ان انا اقدر الاقي مراجع او مصادر او دراسات سابقه؟ ما هي كل ما الموضوع بيتجدد بيبقى فيه صعوبة. فانا ازاي بقى يعني اجيب المصدر ده او اجيب المرجع ده ما انا لو ممكن انت ما الاقيش. لا لو انت شفت احنا بندور من شويه، انا كتبت كورونا وطلع فيه ابحاث كتير عربي وانجليزي يعني موجوده. جميع قواعد البيانات ما انا الانجليزي عليها. كده على حسب الرسالة بتاعتي. يعني بفرض مثلا ان انا بواجه عن الازمات الصحية مثلا في السرطان مثلا، وقاية في الكورونا. فممكن انا مثلا ما الاقيش المصادر، فانا ارجع بقى لايه؟ المصادر مثلا او مجلات علمية، او هل مثلا ده صح يعني؟ بص ده جميع بس قواعد سؤال البيانات، يعني. جميع قواعد البيانات اللي شرحناها هتلاقي عليها ابحاث عن الكورونا جديده موجوده. محتاجه ان انت تدوري بالمصطلحين اللي انت عايزاهم، يعني تكتبي الكوفيد 19 او الكورونا مع المصطلح التاني، او تدوري بالكوفيد بس. المحتوى اللي انت عايزاه هتربطيه بالخدمه الاجتماعيه. ممكن تلاقي رسائل او دراسات بتتكلم عن الخدمه الاجتماعيه، او ما تلاقيش. في حاله لو ما لقيتيش، انت هتعتمد على ربطك انت وطريقتك في الربط ما بين اللي انت المحتوى اللي بتلاقيه والتخصص بتاعك. انت الوحيده اللي تقدري تربطي المحتوى اللي موجود مع التخصص بتاعك لو هو في فجوه او في نقص. لكن تمام. البحث هتلاقي ابحاث كتيره على جميع قواعد البيانات اللي انا قلتها عن الكورونا، لان الابحاث نزلت يمكن من من شهر 3 اللي كان فيه كورونا، بدات الابحاث تنزل وتتنشر. يعني انا كنت بدور بلاقي ابحاث على طول. تمام كده، واضح كده ولا ايه؟ تمام يا دكتور، شكرا لحضرتك جدا. شكرا ليك دكتوره اسماء سعيد. اتفضلي دكتوره. السلام عليكم ورحمة الله. ازي حضرتك يا دكتور، وجزاك الله خيرا على العرض السلام. الشيق والرائع. الحقيقة ربنا احنا يكرمك. استفدنا كتير، جزاك الله خيرا. ويا ريت تتعمل هذه الورشة مرة واثنين وثلاثة لمعظم الباحثين ولكل الباحثين، لأنهم بالفعل هيستفادوا. ان شاء الله هكررها تاني ان شاء الله يا دكتوره. إن شاء الله بإذن الله. يعني أنا بالنسبة هستكمل سؤال الأستاذة رانيا اللي كانت بتسأل على الإيميل الجامعي. أنا بالفعل الإيميل الجامعي بتاعي مفعل، ودخلت وحضرتك بتشرح على قاعدة على بنك المعرفة وعملت تسجيل. تمام. أعرف الباسورد اللي هم هيبعتوهولي على إيه؟ على الإيميل الجامعي بتاعي؟ حضرتك مسجله في بنك المعرفه بالايميل العادي قبل كده؟ لا، ما سجلتش فيه قبل كده بالإيميل العادي. طيب حضرتك بتخشي تسجلي بالايميل الجامعي، والباسورد بتيجي على الايميل اللي حضرتك مسجله بيه اللي هو الايميل الجامعي. لو حضرتك عايزه تستخدميه يفضل من الايميل العادي ده لو هستخدمه من البيت، انما لو ايميل عادي هضطر من اروح البيت يبقى الإيميل العادي ولا الإيميل لا الجامعي؟ الجامعي، من البيت الجامعي، لان هو ده الرسمي، كاننا قاعده جوه الكليه. لكن المشكله معلش الصوت بيبعد شوية. الصوت واضح كده؟ كده الصوت واضح يا دكتوره؟ حضرتك سامعاني كده يا دكتوره اسماء؟ سامع حضرتك كده. يعني أنا دلوقتي كتبت الإيميل الجامعي اللي هو قدام حضرتك. تمام. قال لي هيجيلك رسالة تأكيد بباسورد. حضرتك أنا ما مفعلاه فتحتش، مفعلاه قبل كده الايميل نفسه، مالناش دعوه بنك المعرفه، الايميل نفسه ما متفعل. اشتغلتش بيه خالص الإيميل الجامعي دوت غير على أنا بخش بيه على المايكروسوفت تيمز. يبقى لسه حضرتك ما فعلتوش على الموقع. حضرتك بتخش على الموقع بتاع مايكروسوفت اونلاين وتفعلي الايميل بشكل عادي، وبعد كده حضرتك تخش على بنك المعرفة وتسجلي بياناتك وتحط الايميل الجامعي، فهيبعت لك الباسورد على الايميل الجامعي نفسه اللي حضرتك مسجلة بيه. لا، حضرتك ممكن تقولي تاني معلش الخطوات؟ يعني أنا دلوقتي هو مفعل على صفحة الإيميل بتاعي الشخصي؟ لا، ما دخلش قبل كده خالص. هو احنا بنستخدمه في المايكروسوفت تيمز ده عادي، لكن استخدامه ان انا استقبل عليه رسائل او ان انا ابعته في المراسلات لازم ادخل على موقع مايكروسوفت اونلاين
او هو اوفيس اللي هو بيسموه اوفيس 365، واخش اسجل، اكتب الايميل واكتب الباسورد اللي هم ادوهاني، واخش افعله من جوه. تمام. افعله في طريقه معينه للتفعيل، ولا لا، بمجرد ما فتحته ده تفعيل؟ هو مجرد ما حضرتك بتحط الايميل والباسورد بيطلب منك شويه بيانات زي رقم التليفون ومش عارف رقم ايه تاني، او في بيانات تانية بتظهر حضرتك بتسجلي بيها. مجرد ما بيخش بيفتح لك الايميل العادي اللي هو العادي بتاعه، يقول لك ايه، هتلاقي حضرتك الاسم فوق من فوق اسم حضرتك والايميل بتاعك، معناه ان انت دخلت. يعني بيظهر لك من فوق يقول لك مرحبا دكتوره اسماء سعيد، مرحبا كذا. وتلاقي على الجنب في الحاجات المتوفره اللي هي هيجي لي الاوفيس. الرسائل بقى، وهيجي لي الرساله اللي فيها الباسورد اللي اقدر اخش تمام. بيها على البنك المعرفي. تمام مظبوط يا دكتوره. بس ده لازم طيب الاول. بالنسبة، معلش يا دكتور إبراهيم، سؤال تاني يعني هاتب اتفضل. حضرتك معايا. أنا الصوت كان عندي مش هو الصوت بس بيقطع بيروح بيجي. اه هو ما كانش مظبوط ساعة وحضرتك بتشرح في اتحاد مكتبات الجامعات المصرية. فهل تمام. عايزة أعرف، هل برضه يلزم لدخولها لا لا، دي إيميل وبس؟ عاديه. دي عاديه، دي متاحه للجميع وملهاش باسورد ولا حاجه. مجرد ان انا دي نظام فهرسه الكتروني بدور عليه جميع اللي انا عايزه. شكرا يا دكتور إبراهيم، جزاك الله خيرا وجعل ربنا الله في يخليك. ميزان حسناتك ما شاء الله ربنا عليك. يخليك يا دكتوره، شكرا، تسلمي. جزاك الله خيرا. في حد يا جماعه ليه اي تساؤل تاني؟ لا، انا عايزه بس اقول حاجه يا دكتور ابراهيم. لا لا دكتور. احنا طبعا شاكرين جدا على الجهد اللي انت عامله، بذل وجهد كبير، ويعني زي ما الدكتوره اسماء انا بضم صوتي لصوتها ان يعني ازاي تعاد. بس عشان ما نتعبكش، احنا ممكن حضرتك لو ممكن تسجيل المحاضره دي، بحيث ان احنا ننزلها مثلا على يعني اليوتيوب او على صفحه القسم او على صفحه الكليه، ايا كان، بحيث ان احنا نسمعها عشان ما نتعبكش كذا مره يعني. طيب هو بس عشان انا ما سجلتش، فانا ممكن اعيدها تاني، مفيش مشكله، في اي يوم تاني ونبقى نسجلها المره الجايه واعيد بقى. يعني انا بفضل التفاعل المباشر، لان بيبقى في حاجات ممكن يعني ما بتبقاش واضحه من اول مره، لكن انا ممكن المره الجايه ابقى اسجلها ان شاء الله. مفيش مشكله ان شاء الله، ان شاء الله، متشكرين. هو بس هنبقى محتاجينك ان شاء الله، زي الدكتوره اسماء كده ما بتقول، في تفعيل الايميل بتاعنا. هشوف كده يعني، انا برضو هعمل محاوله دلوقتي واشوف ادخل تاني على بنك المعرفه، لان دخلت عليه باللي هو الايميل العادي. حضرتك للاسف مسجله معرفت. قبل كده؟ مسجله قبل كده سجلت بالايميل قبل العادي؟ كده بس بالايميل العادي. حضرتك بتخشي على البيانات بتاعت حضرتك عادي على بنك المعرفة، وتعدلي بدل الإيميل العادي هتحط الإيميل الجامعي كتعديل بيانات، يعني عشان يقدر يتفعل على طول. طيب انا هعمل محاولة كده واشوف، ويعني بعد اذنك لو ما عرفناش بقى تعمل لنا برضو ورشة عمل كده ونشتغل. طيب. لا لا مفيش ن- مشكلة، ممكن أبقى أوضحها ساعتها، مفيش أي مشكلة. الله يكرمك يا ابني، متشكرين ماشي. جدا، ويعني ربنا يجعلك ذخرا كده للعلم وللكلية ربنا يخليك يا دكتورة، وللباحثين ان تسلم. شاء الله. حضرتك شكرا نورتينا شكرا. والله يا دكتورة أسماء ربنا يخليك، والجميع. ربنا يخليك. احنا المتشكرين على جهدك ده، شكرا. ربنا يكرمك يا دكتورة، تسلم يا دكتورة عائشة. حد يا جماعة ليه استفسار تاني من اللي موجود في أي حاجة مش واضحة؟ طبعا أنا قبل ما أشرح بنك المعرفة كنت وضحت اتحاد المكتبات المصرية إن أنا بستخدمه عشان أدور على أي رسائل ماجستير أو دكتوراه اتعملت في الجامعات المصرية، وأشوف الملخص بتاعها ده في البداية. يعني لو أي حد من الحاضرين يعني عايز يجيب أي مصدر أو أو رسالة عربي، ما ممكن يدور على جوجل سكولر، يعني بجانب اتحاد المكتبات المصرية اللي هو بيتكلم على نطاق مصر. فأنا ممكن أدور في الدول العربية على جميع الحاجات اللي أنا عايزها من دراسات من أبحاث على جوجل سكولر ده، وهو يعتبر أعم حاجة لأن ده بيبقى عليه جميع المصادر. أنا ممكن طبعا يعني قبل ما أختم أوضح لكم بسرعة.
طيب بشكل عام لو في مشكلة في بنك المعرفة محدش عارف يعني يجيب فيه دراسات أو أبحاث، في عندنا حاجة اسمها الباحث العلمي بتاع جوجل، الباحث العلمي أو جوجل سكولر، اللي هو أول واحد أهو اللي احنا شايفينه ده، عليه أجنبي وعربي دراسات من مختلف البلاد ومختلف التخصصات، وده أعم واحد. يعني أنا لو عايز أجيب أي دراسة علمية اتعملت على على الباحث العلمي أو جوجل سكولر، وده أشمل وأعم من بنك المعرفة في المحتوى العربي والإنجليزي، وفي حاجات موثقة. هي بعض الناس يعني بتعتبره مصدر غير رسمي على أساس إن هو ممكن أي حد يخش ويحمل أبحاثه ويحطها، لكن هو يعتبر أحسن واحد في حتة الأبحاث أو الدراسات. يعني أنا دلوقتي على سبيل المثال أنا مثلا تخصص خدمة فرد، أروح دايس كاتب خدمة الفرد، واروح دايس سيرش على سبيل المثال مثلا، هيروح جايب لي جميع الحاجات اللي بتتكلم عن خدمة الفرد في أي مكان في الإنترنت، يجيبها لي ويجيب لي الموقع بتاعها. لو أنا كتبت خدمة فرد، فراح جايب لي إيه الإي كي بي إي جي معرف، يعني اللي هي بنك المعرفة، فهيلاقيه جايب لي المجلة بتاعت فيوم، مجلة الخدمة الاجتماعية بتاعتنا، المجلات المعروفة. فلو كده بصيت هلاقيه عندي محتوى متوفر كبير. ده لو أنا عايز أجيب دراسات أو مصادر موجودة في أي مكان في تخصصي أو في تخصص تاني. ده أعم وأشمل من اتحاد المكتبات المصرية. اتحاد المكتبات بيركز على رسائل الماجستير والدكتوراه جوه نطاق مصر، هنا جوجل سكولر بيجيب لك من أي مصدر. فلو أنا عايز مثلا خدمة الفرد في 2021، على الجنب كده هلاقي التواريخ، أروح دايس له منذ 2021. عايز أشوف في حاجة، مفيش حاجة نزلت في 2021. عايز أشوف 2020. طيب 2020 طلع عندي حاجات كتيرة في خدمة الفرد، حوالي 468 نتيجة طلعوا. فأنا ممكن عايز أطلع على البحث نفسه، هتلاقي مكتوب جنبه PDF كامل، فابتدي أدوس عليه وافتحه. يعني على سبيل المثال يقول لك إيه الضغوط الصحية المرتبطة بالحجر المنزلي للوقاية من الإصابة بفيروس كورونا، النتيجة اللي هي تحت دي، وبرنامج مقترح باستخدام العلاج المعرفي في السلوك في خدمة فرد للتخفيف منها. ده بحث منشور، فأنا عايز أشوفه كده منشور فين، فاروح دايس عليه. طلع موجود على بنك المعرفة، منشور في مجلة كلية الخدمة الاجتماعية الدراسات والبحوث الاجتماعية بتاعة الفيوم. فطلع لي البحث وبياناته والملخص بتاعه معمول اهو، ومن تحت يقول لي كم واحد شافه وكم واحد حمله. فانا عايز اشوفه فول تكست، اروح دايس بقى على الفول تكست هنا وابتدي افتحه عشان اشوف اظهره قدامي. طبعا وفتح لي قدامي البحث اهو، عشان اللي كانت بتسأل من شوية على الإصابة فيروس كورونا، ادي موجودة اهو، حد عامل والبيانات بتاعته منشورة اهو، البحث بشكل كامل. ده من جوجل سكولر، يعني هو ده البحث العلمي، ده عام واشمل. طبعا عندي 468 نتيجة بتتكلم عن خدمة الفرد، فأنا ممكن أحمل الدراسات دي كلها وأطلع عليها واستخدمها. إذا أنا مش محتاج أروح أعمل سيرش في أكاديمية البحث العلمي، لأن هم في الأكاديمية بيركزوا على قاعدة بيانات واحدة، اللي هي كانوا على أعتقد خاصة بكلية التربية. يعني هم عندهم مشتركين في قاعدة بيانات من جوه بتاع التربية، فبيروح يدور على المضمون في القاعدة دي أو قاعدتين. لكن ميزة بنك المعرفة إن هو في آلاف قاعدة بيانات، فأنا مش هروح أعمل واديله المصطلح وألاقيه جايب لي كل حاجة تمام. حتى لما بتيجوا تعملوا سيرش في المكتبة الرقمية عشان تشوف الموضوع اتسجل ولا لأ، العام والأشمل البحث العلمي بتاع جوجل سكولر واتحاد المكتبات المصرية، دول اللي أنا أقدر أعرف فيهم الموضوع بتاعي اتعمل ولا لأ. فأنا مش محتاج أروح حد يعني بيدي حاجة غير متخصصة، وأنا عندي المصدر اللي فيه كل حاجة. يعني ده آخر مزق خالص. لو بنك المعرفة فيه مشكلة، البحث العلمي ده اكتب فيه أي حاجة وهتلاقي فيه جميع المصادر. وممكن نجرب، يعني نقول إيه الخدمة الاجتماعية وكوفيد 19، أو الخدمة الاجتماعية وجنبها كلمة كوفيد 19، وأشوف هلاقيه جايب لي جميع النتائج اللي بتتكلم عن كلمة الخدمات أو الخدمة وكلمة كوفيد. لو أنا بقى عايز أبقى محدد قوي، أنا ممكن أحطهم بين علامات تنصيص كده أهو،
احط علامة تنصيص واروح كاتب الخدمة الاجتماعية جنبيها كوفيد 19 واقفل علامة التنصيص. ما جابليش، اذا فبشيل علامة التنصيص واخلي البحث مفتوح عشان اقدر الاقي النتائج اللي انا عايزها، او اغير المصطلح التاني واخليه كورونا بدل الكوفيد واقفل علامة التنصيص من الناحيتين واشوف هل هيجيب لي نتائج ولا لا. ما جابليش، اذا هنشيل كلمة علامات التنصيص ونخلي البحث شامل كده عشان اقدر اجيب اشوف تمام. فراح جاب لي كل حاجة بتتكلم عن الخدمة الاجتماعية والكورونا، والنتائج قليلة حوالي 22 نتيجة، لأن أنا كده حددت له بكلمتين. لو أنا عايز أسيبها مفتوحة ممكن أقول الخدمة الاجتماعية بس، أو أكتب كوفيد 19 بس، أو أكتب المصطلح بتاعي. كل ما بكتر المصطلحات بلاقي النتائج بتقل، فلازم أقلل من المصطلحات اللي بستخدمها وببقى محدد بشكل دقيق هستخدم إيه، ولازم يبقى عندي قائمة بالمصطلحات اللي أنا هستخدمها. يعني مش شرط خدمة اجتماعية، ما أنا ممكن أجرب العمل الاجتماعي هلاقي أكتر من خدمة اجتماعية، لأن الكلمة بتستخدم في بعض الدول بشكل أكبر. خدمة اجتماعية وكوفيد 19 ألاقيه 60 نتيجة. أنا لما دورت دورت بخدمة اجتماعية طلع لي نتائج قليلة، لما دورت بالعمل الاجتماعي طلع لي نتائج أكتر. تمام، الكلام ده بالعربي. الإنجليزي نفس الكلام، أنا لما أجي أدور ممكن يطلع لي آلاف الدراسات اللي بتتكلم عن تخصصي سوشيال وورك، واروح دايس ويجيب لي. لو انا عايزه بقى في 2021 اشوف السوشيال ورك اللي نزل جديد، اروح دايس 2021 يجيب لي احدث الابحاث. ادي في ابحاث نزلت اهي في 2021، فيقول لك مقاله في السيج بتتكلم عن 30 سنه من الابحاث في ممارسه الخدمه الاجتماعيه. انزل تحت في بحث تاني بيتكلم عن رياده الاعمال، التدخل في رياده الاعمال الاجتماعيه في مجال مواجهة الإيدز، منظور الخدمة الاجتماعية وريادة الأعمال. يعني ده بحث بيتكلم عن ريادة الأعمال والخدمة الاجتماعية في مجال مكافحة الإيدز، ورابط المنظور بريادة الأعمال بالخدمة الاجتماعية. يعني ده حاجة بينية مشتركة. أنزل تحت شوية ألاقيه مطبق لي المدخل النسائي في الجرائم، في جرائم الخدمة الاجتماعية النسائية، أو الخدمة الاجتماعية في جرائم الخدمة الاجتماعية في الخدمة الاجتماعية النسائية. Social Work and Inclusive Society in Germany، الخدمة الاجتماعية والمجتمع الشمولي في ألمانيا. طبعا جايب لي أحدث حاجة، فأنا ممكن أجيب أحدث الدراسات من هنا وأوثقها. جميع المصادر بتبقى معتمد عليها. في بعض الحاجات يقول لك زي دي كده بتبقى عبارة عن كتب أو بوك ريفيو، يعني ملخصات كتب، فأنا ممكن يعني أدوس عليها وأشوف البيانات اللي بتتكلم عنها وابتدي أستفيد منه، لأنه ده متاح للشراء بس. دي حاجة جديدة نازلة يعني في 2020 اسمها 6 Positive Social Work، فطبعا دي مش متاحة إن أنا أحملها، متاحة للشراء. طيب عندي بقى طبعا نتائج كتيرة في 2021، حوالي 3350 بحث بيتكلموا عن كلمة سوشيال وورك، فإذا متاح ليا إن أنا أستخدمه. يبقى الباحث العلمي، اتحاد المكتبات المصرية، وبنك المعرفة بجميع مصادره متاح لي. وهنا البحث العلمي دوت مش متاح ولا باسورد ولا أي حاجة، مجرد إن أنا بدخل على جوجل واكتب الباحث العلمي بيفتح لي مربع البحث، ابتدي أدور بشكل مباشر فيه. لو انا عايز ادور بدور بالمصطلح او بالاسم، يعني ممكن ادور مثلا اكتب ايه، ادور كده اشوف ادور بايه، مثلا اقول ايه مش موجود، يبقى اذا بدور بالموضوع، لان احيانا ممكن الاسامي ابحاثها مش مسجله. اشوف مثلا دكتور وجدي مثلا بركات مثلا، مفيش، اغير الاسم مفيش. شوف بالانجليزي طيب ممكن استخدم طبعا الاسامي، هو استخدم عناوين الابحاث او استخدم الموضوعات في البحث. ده بيعتمد على هل انت مسجل على جوجل سكولر ولا لا. يعني عندنا
متاح طبعا بالايميل الجامعي ان انا اخش على جوجل سكولر واعمل حساب واحمل الابحاث بتاعتي عشان الناس تقدر توصل لها. يعني لو دخلنا هنا هلاقي انا طبعا ليا حساب وموجود، فانا مسجل بيه، ممكن الاقي ايه الابحاث بتاعتي موجوده. ده بيعتمد على تسجيل اعضاء التدريس والمعيدين والمدرسين المساعدين على الجوجل، على الباحث العلمي، ورفعهم للابحاث بحيث يبقى متاح للجميع. وده ميزه الجوجل سكولر. طب ده بشكل عام. انا كده يعني شرحت مصادر الزياده. ففي حد ليه استفسار قبل ما نختم؟ انا طولت عليكم طبعا من الساعه 8 ل 10، مش عايز اسهركم اكتر. فلو حد ليه استفسار في حاجه ومش واضحه يا ريت يقول لي، وان شاء الله هحاول اكرر الدوره دي تاني في اقرب فرصه عشان تستفيدوا منها. حد ليه استفسار؟ شكرا تمام يا دكتور، ربنا يخليك. تمام، تسلم، ربنا يخليك. شكرا يا دكتور إبراهيم، شكرا. ماشي، ربنا يكرمك يا دكتورة عائشة، ربنا يخلي حضرتك. ألف شكر يا دكتور، ربنا يبارك في حضرتك، تسلم. ربنا يكرمك دكتورة آية، ربنا يخليك. شكرا جزيلا يا دكتور ابراهيم، حقيقي استفاده اكتر من رائعه. ربنا يعزك يا رب ويجعله في ميزان حسناتك. ربنا يخليك دكتورة أيام، تسلمي، ربنا يخليك، نورت يا دكتورة. ربنا يكرمك يا رب يا دكتور، شكرا جزيلا لحضرتك. ربنا يكرمك، تسلمي يا دكتورة. أي حد يا جماعة شكرا لحضرتك يا دكتور، وألف شكر لتعاونك معانا يعني في أي سؤال. تسلمي تسلمي يا رانيا، شكرا، الله يخليك. أي استفسار يا جماعة أنا موجود أهو قبل ما نقفل ونختم، لو في حد مش فاهم حاجة أو مش واضحة. شكرا يا دكتور وبارك الله فيك. ربنا يكرم حضرتك أستاذ حاتم، ربنا يخليك. أي حد شكرا جدا يا دكتور ابراهيم، ربنا يجازيك كل خير يا رب. ربنا يكرمك دكتورة فيروز، ربنا ألف شكر يا أستاذنا، الله يجزاك خير. ربنا يخليك. دكتور أستاذ عصام صح؟ أيوة مع حضرتك. أيوة منور منور، ربنا يخليك أستاذ عصام. والله استفدنا والله كتير، ربنا يكتب أجرك يا رب. ربنا يكرمك، ربنا يخليك، ادعي لنا بقى عندك في الحرم إن شاء الله. والله ندعي لك إن شاء الله، موجود بكرة في مكة كمان بإذن الله إن شاء الله، وبعد بكرة المدينة برضه هنسلم لك على الحبيب بإذن الله. يا رب إن شاء الله، ربنا يكرمك إن شاء الله، وشكرا على اهتمامك وحضورك الله يخليك، تسلم. الله يكرمك، احنا اللي متشكرين لحضرتك وعلى تعب سعادتك يا دكتور. لا أنت تؤمر، ربنا يكرمك، ربنا يخليك. الله يخليك يا رب، الله يخليك، ألف شكر لحضرتك يا أستاذنا، اتفضل حضرتك. تسلم يا فندم، تسلم، اتفضل. أي أي حد عايز يسأل على حاجة من الموجودين قبل ما نختم؟ أنا معاكم أهو قبل ما نقفل لو في حاجة مش واضحة. احنا قلنا المصادر المفيدة، قلنا جوجل سكولر، وقلنا اتحاد المكتبات المصرية، وقلنا بنك المعرفة. المصادر الثلاثة دول كافلين ان انت تجيب المحتوى اللي انت عايزه بدون النزول لمكتبة. طبعا عارفين المكتبة بتاعتنا يعني مش متاحة عشان فيروس كورونا، فاحنا عندنا مصادر إلكترونية كتير. في أي حد ليه استفسار في حاجة؟ شكرا دكتور إبراهيم، بارك الله فيك، حضرتك على خير بإذن الله. ربنا يكرمك دكتورة أسماء، ربنا يخلي حضرتك. تسلمي يا دكتور، تسلمي يا استفدنا أمان. كتير يا دكتور. ربنا يخليك يا أمان، تسلمي. طيب تمام، على خيرة الله إن شاء الله. وإن شاء الله أنا هحاول في الفترة الجاية أكررها تاني وهبعت لكم الميعاد، وممكن نبقى نعملها عن طريق قسم تنظيم المجتمع في الكلية، تبقى نشاط تبع القسم، ونحاول يبقى فيها أكبر استفادة ممكنة. فبشكركم على الحضور والاهتمام، وإن شاء الله تكون مفيدة ليكم في الفترة اللي جاية، وتبقى حاجة تخلي مهاراتكم أحسن وأفضل. شكرا لكم وتصبحوا على خير. وحضرتك من أهل في رعاية الله. حضرتك من أهل الخير، شكرا، وعليكم السلام. شكرا جزيلا دكتور إبراهيم. ربنا يكرمك، وشكرا.